قعود اداء امس استثنائي. حاولوا بما ان الزاك، احنا نتكلم عن الزاك بما انه كان المرشح. الذيب بعد قعود سبوق ما هو بعادي. الذيب من المنافسين في الرموز وبشراسه بعد. صحيح. ولكن الثالث الظاهر على الرمز الذيب. الثاني او الثالث في الوصافه، يا ثاني يا ثالث على الرمز. لكن الزاك امس لحق ولا استطاع اللحوق بعساف. عساف كان علامه فارقه، وحتى الذيب ما قدر في عساف، هو كان على مقربه منه. عساف امس اللهم صل على النبي علامه فارقه، اداء استثنائي. بعير يدفع من الحبل من الثمانيه وهو في مقدمه الشوط هذا ويواصل. وحنا شفنا امس الاداء هذا في شوطين، شوط وشوط وصال. صحيح. وصال قدمت عرض مميز بعد سالم السندوانه في سن الثنايا، وكانت المرشحه الابرز وكانت استثنائيه ايضا في شوطها. نهني هجي الشحانيه ونهني جابر بن سالم الفاران على فوز وصال بالشلفه الثانيه في رصيدها بعد شلفه مهرجان المؤسس. وصال طبيعه ركضها تقوم البكره من بدايه الشوط في المقدمه وتواصل على نفس السرعه. فوصال من البكار اللي تصنفت من بدايه الموسم، شفناها من مشاركاته الاولى في المحل الاول والثاني والثالث، وهي لم تذق طعم الهزيمه. ودائما افضل توقيت يكون مع وصال في سن الثنايا. امس وصال يمكن شفنا الهواء شوي يمكن اثر على توقيتها، ولا بالعاده هي صاحبة افضل توقيت جابها في المهرجان المؤسس. جابها 12 و6 صحيح في مهرجان المؤسس. فالبكره هذه طال عمرك من الابكار اللي صعبه، وللحين ما اختبرت البكره هذه، يعني ما في مطيه قدرت تنافسها في شوط العمانيات. فاتوقع انها ان شاء الله في مهرجان سمو الامير راح تكون من الابكار اللي يمكن تسجل تيم حدث. نعم حدث. هذه توقعات سالم فيما يخص وصال لهجن الشحانيه، والتهاني والناموس لهجن الشحانيه، وكذلك الى شبل المضمرين جابر بن سالم بن فاران المردي. رمز ايضا رشحه ابو ذيب بالامس اول امس على ان ينتزع رمز الامس، وكان على الموعد في اشواط العمانيات. ايضا قدم عرض استثنائي من خلال هذه المشاركه ابو ذيب. رمز ما هو بغريب احنا رشحناه، هو صاحب الرمز في المؤسس وخذ رمزه الثاني ونافس القعدان. يعني رمز تعرض لمنافسه القعدان اللي معه وسبق في الامتار الاخيره. تعرض المنافسه كان معه الحاصل مرشح، والحاصل والسالمي وكفو وهجام والله كل الاسماء جات المرشحه، كل الاسماء المرشحه معه والاسماء القويه. وهو القعود من القعدان اللي ما تستنزفها القعدان حتى لو انها مقربه منه. القعود شفناها امس في الخمس او رابع او خامس، والقعدان قدامه كل منها حاط على ما قال على روحه، هو يجذبهن بهياده. ويوم طلبوا منه لحقهم وانتزع الرمز من القعدان اللي ركضه هادي ما يستنفذه، لا مطيه لا وشوش الجهاز لا اوامر. بعير من القعدان القوى. ما شاء الله تبارك الرحمن. هو بالعاده او بالاخص في مساله هذه الاشواط تقريبا كل الاشواط التوقعات اتت فيها او الترشيحات، ما عدا شوط الزاك اللي استطاع ان يظفر عساف بهذا الشوط من خلال اداء استثنائي. بالامس اتناقش مع مبارك وصالح على شوط السيف. شوط السيف كل التوقعات تذهب الى تعويض بكرة بن وسام. الحائل اللي عنده هي الاولى او الاجدر بانتزاع السيف من وجهة نظر مبارك وكذلك صالح الدعبة. بالنسبة لو رجعنا للذاكرة العام الماضي فنلاحظ تعويض في العام الماضي حلت وصيف السيف مرتين، مرة في مهرجان الكويت، ومرة هنا في الدوحة أعتقد في مهرجان سمو الأمير الوالد. فالعام عندها مشاركات في السيف وحلت وصيف مع مطايا قوية مثل مع العبية ومع نوضة.
السنه هذه اول مهرجان اللي هو مهرجان المؤسس والسيف قدرت تعويض انها تاخذ السيف وبأداء استثنائي. وبأداء استثنائي. السنه هذه نوضه غير موجوده، العبيه ما شفناها، المطايل كانت تركض مع تعويض، ومستوى تعويض السنه هذه يختلف عن العام، اعلى من العام الماضي. شفناها في المشاركات في التجهيزيه كان مستواها يطمن بخير، عندها عده نقاط السنه هذه ومؤشر ان تعويض في جاهزيتها. شوط السيف حسبتها تختلف، هي مش على الكم، هي على الجوده او الناقه. نعم كل الاشواط على الكيف يا سالم. لا، في عندك ما في شوط على الكم، ما في على الكم، على الكيفيه اللي عندك. تعويض من الحلال اللي يعني يعتبر من الحلال اللي صعب استفزازه، حلال عنده وصله في الركض، حلال حتى لو استفزيته يواصل الى الامتار الاخيره. ناقه طال عمرك عند الاوامر تصبر على الاوامر. شفنا لها امس مشاركه يعني يمكن ما في شيء من مطايا قريب منها. في وين؟ في شوط السيف يعني. نعم كانت في المقدمه هي، حتى هي ما شاركت في المحلي. شاركت في المحلي السادس. شاركت اعتقد رقمت ولا رقم، اعتقد ما طلبوا منها شيء. نعم. دائما المطايا اللي تروح في السيوف هي مجرد مشاركه، ما ينتظرون منها انها تسبق بالمحل السادس. معظم الهجن تشارك مجرد مشاركه. مني ممكن ينافسها سالم السندوانه يعني من وجهه نظرك تعويض؟ بالنسبه لتعويض فيه عندك الذيبه عند الهجه السيليه، اذا هي الذيبه شفنا لها كذا مشاركه بس ما شاركت في المهرجان المؤسس. تم سحبها قبل الشوط اللي هي الذيبه. في عندك ناقه اسمها تنبه عند ناصر المسند. تنبه هذه جديده ولا؟ هي لا، قديما اسمها خود، السنه هذه سموها تنبه. قديما اسمها خود. نعم. والسنه هذه سموها تنبه. وحلت في المركز الثالث في مهرجان المؤسس على السيف. نعم. على تعويض. في عندك عجه بعد عجه هذه يذكروها جايه الثاني. جايه ثاني على السيف. مع الزعبي. راشد بن بطيء. وتنبه مع محمود. فناصر المسند عجه عند المسند. كلها عند المسند، عجه وتنبه. تنبه وعجه. باختلاف المضمرين. فهنا عندك حلال يقدر ينافس على السيف ولا هي موجوده عند مضمر واحد. لو اختلت العزبه الثانيه تكون في يومها. فاتوقع اخطر شعار على تعويض والعلم عند الله سبحانه وتعالى بيكون شعار المسند. فيه انتقالات، فيه شفنا مشتريات في سن الجذاع وسن الثنايا. هل نتوقع أن يكون في مفاجآت في شوط السيف أبو ذيب، خصوصا من المؤسسات العملاقة اللي دائما ما تحرص على المشاركة؟ شوط السيف هو ذروة السنام. نعم. في هذا الركض صحيح. أكيد أنه راح يكون مطلب، وإذا عينوا الرجال الحائل اللي بتضمن لهم السيف كل ابوهم راح يشترون فيه. شوط السيف فيه شعارات، في شعار هجن التحدي موجود، شعار ابن عقيل موجود، شعار غانم منصور موجود، شعار هجن السيليه. مني عنده غانم منصور؟ احنا نتكلم على الحلال المسمى المعروف. كل ابوهم حلالهم مسمى. لا، اتكلم على الحايل المسمى اللي شاركت مثلا في المؤسس او عند الشعار هذا. انت عادك في بدايه الموسم لا تخايل على شعارات هجن في مهرجان المؤسس، لا تخايل في الشعارات واجد. من الشعارات اللي فيها مهرجان المؤسس في السيارات انتقلت للرموز وخذت الرموز. لا انا اتكلم ان فيها اسماء معروفه. انا ادري ان فيها اسماء معروفه مثل تنبه وعجه. جات الثاني على تعويض. بروق التحدي موجوده. بروق التحدي لا اللي قبل 4 سنين او حتى سنين. اللي قبل كل اللي عدن قبل 4 سنين و3 سنين. الهجن موجوده. انت لو جاء الكشف عرفت من اللي موجود من اللي ما هو موجود، وبتعرف وش قدموا اهل الرمز هذا. بالنسبه للتعويض، تعويض كان اداها فارق في مهرجان المؤسس، يجعل اللي بيسايرها في حيره من امره. الناقه كان من الاول ما تحضر الا في الامتار الاخيره، ما تظهر في المشهد النهائي، يمكن حتى الاذاعه ما تذاع الا في النهايه. شفناها في مهرجان المؤسس، ناقه قامت من الحبل قدام. يعني ما هو بالاداء اللي بيرسم له اللي بينافسها ان الناقه ذي كان تخر، صح ولا لا؟
الناقه امس ما اخرت، الناقه من يوم قام وهي بسم الله الرحمن الرحيم قدام. عدها بعد استثنائي الناقه، والناقه ما يستهان فيها ولا يستهان في منافسينها اللي معها. هي اللي اقرب. هي الاقرب، انتم حطيتوها اقرب بناء على انجازها في مهرجان المؤسس، على طبيعه ركضها. على طبيعه ركضها، وبعد اللي معها هجن سباك. ما اختلفنا، بس انا اقول لك هي الاقرب بناء على معطيات. معطياتكم ما نقول فيها شيء، وهي ما نقول فيها شيء، هي كفو، ولو ما هي بكفو ما اخذت الشوط. لكن فيه منافسين، احنا ما نقدر نقول عن شوط اي كلام الا ان الكشف يكون موجود والاسامي تكون موجوده. مهرجان ختامي سمو الامير الوالد هو بدايه الجهوز الصح، ما نقدر نغيب اي شعار واي اسم، لا بد انهم يكون موجودين. لا احنا ما نغيب. انا ادري، اقول لك يعني يوم تقولون الاقرب وما الاقرب، تعويض ناقه كفو واداها كفو وخذت انجاز ما هو بعادي، صح ولا لا؟ وهي الاقرب. وهي الاقرب، وغيرها بعد الاقرب، غيرها في المنافسه. اتكلم بناء على معطيات. احنا شفنا فيه ناقه كان مهم موجوده وسنها عود، اللي كانت مع صالح اليامي، فاجأت العرب بشاير فاجأت العرب، وهي ما كان حتى صوبها ترشيح. لا احنا طال عمرك كل الحلال لا كانوا مرشحين. لا والله ما كانت مرشحه يوم اخذت الثاني. لا كانوا والله ما كانت حتى في بال احد، والله ما كانت في بال احد. لا كانوا ذاكرين ناقه تركض من خطيره. هم كانوا ذاكرين ان بشاير خطيره وقالوها خطيره في ماضي قديم. لا لكن في حاضر احضرت ذاك اليوم، شوطها ذاك اليوم على هجن بن عقيل على الدوحه. قالوا الحايل هذه خطيره لكن ما رشحت. لا كانت خطورتها على فعل ماضي، مو بفعل حاضر. بس خطير على فعل ماضي، ويمكن حتى في التحليل ما اشاروا لها بشيء. لا اشاروا لها في التحليل. لا ما اشاروا لها، احنا حاضرين تحليلها والحلقه موجوده. يمكن اشاروا لها الليل الثاني. لا اشاروا لها نفس اليوم. الناقه ذاك اليوم يا ابو ثامر، الناقه ذاك اليوم كانت مفاجاه. اشرنا لها في التحليل هنا، اشرنا لها في التحليل على خطوره بشاير اللي عند اليامي، واشرتوا لها في برنامج الرئيس لكن ما تم ترشيحها، وجات في المركز الثاني ما كان لها استثنائي ولا هم متوقعين العرب منها. ناقه كبيره، هم قالوا خطيره لكن ما توقعوا انه يكون ادائها لو نرجع للعام الماضي، عجه كانت باسم راعيها، واعتقد حلت المركز الثاني على السيف. على السيف العام الماضي اللي عجه في سن الثنايا. نعم. والظبي لمن حزاب كيف حلت في سن السيف؟ مو سن السيف، سن الحيل. نعم. في مهرجان المؤسس في سن السيف، هذه جديده ترى. في السيف اقول لك، في مهرجان المؤسس حلت نوضه اخذت السيف، المركز الثاني اعتقد انها هي عجه نفسها، الثالث جات فيها الظبي ايه لبن حنزاب. الظبي عند ابن حنزاب اللي الحين اسمها هيبه عند هجن السيليه. هيبه هجن السيليه انتقلت ملكيتها من العام دائما، واعتقد تنبه جات في المركز الرابع اللي هي خود. الحلال دائما اللي في السيف نفس الاسامي دائما تحضر في المراكز الاولى على السيف. يمكن اللي جي ثاني جي ثالث، اللي جي ثالث جي ثاني، ولكن في دائره النوعيات هذه من الهجن. يعني خود العام الماضي مرتين اعتقد ثالث على السيف. يعني انت تتوقع انه يكون السيف بين الديبه؟ اتوقع بيكون بين تعويض بين عجه تنبه الديبه ما ركضت في مهرجان المؤسس. ما ركضت لا. في المحلي شاركت. في المحلي شاركت. إذن سالم السندواني يتوقع 4 أسماء، أبو ذيب يتوقع أن تكون كل الأسماء خطيرة، وبالأخص أن الهجن تكون على جاهزية تامة في مهرجان سيدي الأمير الوالد، وكذلك يتوقع أن يكون هناك في الكشف أسماء جديرة بانتزاع السيف، ولكن نقول بناء على معطيات وبناء على ما أنجز في مهرجان المؤسس، تعويض هي رقم صعب في مسار هذا الشوط إذا كان لها أي مشاركة. وكذلك الوصيفة عجة عند شعار المسند، شعار خطير شاهدناه العام الماضي ينتزع 4 سيوف. خلونا ننتقل إلى أشواط الحيل الفترة الصباحية، حيث كنا على موعد مع المسك لشعار القمرة، أتت لتظفر ببطاقة الشوط الأول الرئيسي لسن الحيل. توقيتها الزمني 12:41:49 جزء من الثانية. تهانينا صالح بن حمد القمرة. المركز الثاني الشاهنية مع سالم بن علي بن دخيل المري، والمركز الثالث مع بلشة لسالم بن زيد بن راشد البحيح. المسك أبو ذيب كانت مسك
افتتاحية أشواط الفترة الصباحية وظفرت بالشوط الأول الرئيسي. والله أنا أول شيء نهني صالح بن حمد القمرة على فوز المسك، والمسك مو بغريب عليها، المسك لا صراحة هي تبغي الشوط، غدا الشوط لها لحالها بدون منافس بدون أي تكلف. ما شاء الله ما شاء الله. شفنا اليوم أداء المسك المعروف استثنائي الأداء الاستثنائي اللي مو بغريب على المسك. المسك من الحلال اللي يشرف بالبنان صراحة. ترى هذا شوطها في مهرجان المؤسس، هذا شوطها الفترة الصباحية بعد، وهي اعتقد احنا قد شفناها بعد في اشواط الرموز قد انتزعت لها رمز. اليوم ادائها استثنائي، حاول سالم بن علي بن تخيل انه يلحقها، لكن الناقه اليوم صعبه، والناقه وهي من الحلال الصعب، هي من الحلال اللي لا سرح باغي الشوط يغدي الشوط له الحاله بدون منافس بدون تقوم وتنهي بكل اريحيه. ما شاء الله تبارك الرحمن، أداء استثنائي. نعم. هو نفس توقيتها أيضا في مهرجان المؤسس 12 و41 و78 أو 71 جزء من الثانية، فرقت بالأجزاء في مهرجان سيدي الأمير الوالد يحفظه الله ويرعاه. انتقل إلى الشوط الثاني في الترتيب العام الأول فيما يخص الزمول، ومع شاهين أتى ليظفر ببطاقة هذا الشوط. أيضا قدم عرض استثنائي من خلال هذه المشاركة لحمد بن ترحيب بن نايف الهاجري، ومبارك لابن ترحيب على هذا الإنجاز، وكذلك للزميل مبارك بن حمد بن ترحيب الهاجري على إنجاز شاهين. توقيته 13 بالوفاء والتمام. المركز الثاني نشوان لعبد الله بن محسن بن راشد الشهواني 13 وثانية، والمركز الثالث للأناضول لخالد بن حمد بن عبد الله الزعبي. فتهانينا والناموس للجميع على هذا الإنجاز. سالم السندوانة حضر شاهين، حضر مع الناموس، والتهاني للزميل مبارك. نهني الوالد حمد بن ترحيم بن نايف على فوز شاهين. شاهين طال عمرك اعتقد هاي السيارة الثالثة في رصيده، وفي رصيد رمزين، ما هي بغريبة على شاهين إذا انتزع السيارة اليوم في شوط الزمول الإنتاج. نهني بعد زميلنا مبارك بن حمد بن نايفة وهادي بن حمد وسلطان وترحيب، نقول لهم تستاهلون ناموس شاهين. شاهين قام في المقدمة وأنهى الشوط، وهذا أسلوب شاهين في الركض. شفنا له 5 اشتراكات السنة هذه بدون يعني ما ضغط عن الهزيمة. جاءته وعكة صحية في مهرجان المؤسس، تم تجهيز البعير للمهرجان سمو الأمير الوالد، وحضر اليوم على الموعد وانتزع السيارة. نهنيهم ناموسه، ونهني عبد الله بن محسن بن راشد الشهواني على فوز نشوان المركز الثاني، والأناضول مع خالد بن حمد بن عبد الله الزعبي في المركز الثالث. نقول لهم تستاهلون الناموس. يستاهلون على هذا الأداء الاستثنائي من خلال هذه المشاركة. أفضل توقيت يسجل على مستوى أشواط الفترة الصباحية 17 شوط كان مع متعبة لشعار الجريان خليفة بن حمد بن خليفة العطية، استطاعت أن تحقق 12 34 ثانية و45 جزء من الثانية. فتهانينا لشعار خليفة بن حمد بن خليفة العطية. هذا يعطينا مؤشر على أن قد تكون هناك مفاجأة لشعار الجريان على شوط السيف. والله المؤشرات قوية. فوز متعبة اليوم بأفضل توقيت يمكن يؤشر على أن الحلال عند خليفة بن حمد العطية أنها حلال قوي وجاهز. وفيه بعد نقطة ثانية اللي هي السيلية، الظاهر اليوم خذوا 5 نقاط. السيلية نعم. اي نعم. اليوم أدائهم استثنائي. اليوم أدائهم استثنائي. شعار السيلاوي يقدم عرض مميز. نعم. 5 نقاط عند هجن السيلية، وشعار السيلية شعار بعد قوي. فالحلال كله قوي، والحلال عند ناس على ما قال يجهزون الذلول ويجيبون آخرها. نعم. ومتعبة نفسها ماخذ الشوط الفترة الصباحية الخامس بعد، اللي ما نختلف عليه بعد. ما شاء الله على الهجرة ثابت على المستوى. أن شعار خليفة بن حمد العطية يمتلك حيل من ندرة الحيل. غدي انهن وشعار هجن السيلية وشعار هجن التحدي يوم احنا نتطرق له، غدي يغيب عن المشهد حضورهم لأسباب ما احنا في العزب ما ندري وش اللي فيها، صح ولا لا؟ صحيح. لكن العزب هذه ما نختلف على قوتها. نعم. العزب هذه فيها حيل قوية،
عزب المسند، عزبة هجن التحدي، عزبة جار الله بن عقيل، عزبة عبد الله العيده، عزبة حمد بن خليفة بن حمد العطية، مع الشعارات الباقيه. ما الشعارات الباقيه بعضهم كنا شفناها في الانتاج ورفعها، قالوا انه سجلها في ايش اسمه اللي خلت رمز الانتاج عند بن مقارح غاده، رفعوها لشوط السيف. فالشعارات كلها موجوده، والشعارات بتشوفون ان شاء الله ركض يعني ممتع جدا ويليق بمقام السيف. في شوط السيف، في شوط السيف، كل الشعارات خطيره. نعم كل الشعارات خطيره. ويمكن يغدي واللي بين عيونهم وجفنهم تعويض. اكيد. لان تعويض صاحبه الانجاز السيف. وصاحبه السيف مهرجان المؤسس. نعم. فالهم التوفيق باذن الله من خلال اليوم المرتقب ذروه السنام مثل ما ذكر ابو ذيب، شوط السيف في مهرجان سيدي الامير الوالد اطال الله في عمره. خلونا ننتقل الى قائمه باسماء الهجن المشاركه في اشواط الفتره الصباحيه وابرز الاسماء. تهانينا والناموس لجميع المشاركين وأصحاب المراكز الأولى في أشواط الفترة الصباحية، كما ننتظر انطلاقة أشواط الفترة المسائية الأشواط المرتقبة. سوف نكون على موعد مع 10 أشواط، ومن بين هذه الأشواط أشواط الإنتاج، الشلفة الفضية وكذلك الخنجر الفضي بالانتظار. التوقعات والترشيحات على قدم وساق في هذه القائمة. ليه ما رشحتوا زميلكم سعد بن متلع؟ رشحه كفانا طال عمرك بن نايفة. واحد منكم بس اللي يكفي على محمد. احنا لو بنرشح كلنا سعد بن متلع محبه، رشحنا سعد باجماع. اي لكن بالنسبه على الاداء ما رشحتوه. والجماعه كل ابوهم نرشحهم، كل ابوهم عندنا اعزاز وغالين. ما اختلفنا، لكن هذا مقدمكم ومعكم مقدمنا ومعنا ما ترشحون عوايد. ونعم و30 نعمه يستاهل به وبذلوله يستاهل. لكن طال عمرك احنا ندور 3 نقاط. احنا مثل المداوير الذاهبه. وان شاء الله ان عوايد تجمل ان شاء الله. باذن الله باذن الله. انت بعد دور 3 نقاط مرشح وبره. اجل في دور. والله طال عمرك بالنسبه يعني بدور مجامله. احنا الشوط فيها 14 ناقه. خل اسمع ما تكلم. ما تكلم. خليني معك هذه بنرجع لها. هو بياخذكم بزمان طويل. انا اسالك انت ليش ما رشحت عوايد؟ والله سألني عن 13 ناقه ما رشحتها بعد. انا لا خلي 13، هذه استثنائيه بحكم هذا المقدم اللي معكم سعد بن متلع وزميلكم وعوايد ادت اداء متميز في المحل اللي طاف. كلهم رابعنا ونعرفهم بعد كانهم سعد. ما اختلفنا بس عوايد ادت اداء متميز. وبعد كلها ادت اداء يعني متميز. كلها سابقه. انت تدعينا للتحيز ها؟ لا مو بتحيز. الا تدعينا تقول انتم يعني انت الحين لو لك ذلول يا سالم ثامر ولا رشحناها يمكن تزعل عليها. اكيد ها؟ اكيد. اقل شيء لازم تشيلون خطوره. يرضينا وياك نسانا حمايه. فالهم التوفيق باذن الله المشاركين، كل اسماء كبيله بانتزاع الشلفة الفضية في شوط الإنتاج. للحين نتمنى التوفيق لجميع المشاركين، سواء كانت وبرة المرشحة وهي الأبرز من ناحية الترشيحات مع سالم السندوانة وكذلك صالح الدعبة وأيضا راشد السعدي أيضا بين قوسين ترشيحاته دائما ما تكون دقيقة وخطيرة. غانم الهاجري وفهد المهندي يروحون مع تأثير لسعيد بن محمد بن زايد المطوع الخيارين، شعار لا يختلف عليه اثنان، شعار خطير على الرموز وقريب منها دائما وابدا. وبحكم انجاز عوايد اللي تحقق في المحلي السادس، نعم المحلي السادس، رشح مبارك الشهواني على انتزاع الشلفة الفضية، وفالك التوفيق بإذن الله يا أبو محمد من خلال هذه المشاركة. خلونا ننتقل إلى هذا الفاصل ومن ثم نعود لنستكمل الحديث عن هذه الأسماء ومسار هذا الشوط.
إذا فاتكم مشاهدة أي برنامج من برامجكم المفضلة، تحقيق الذات هدف جميل جدا، لكن الوسيلة هي اللي كانت عليها إشكال. يمكنكم مشاهدة جميع الحلقات الكاملة على موقع يوتيوب الخاص بقنوات الريان الفضائية، الريان TV. مرحبا، أهلا بكم أحبة المستمعين، إخوة الأكارم، أحبة المشاهدين، في هذا اللقاء المبارك وفي هذا اليوم الجميل، في حلقات جميلة وفي طرائف متنوعة لسلف هذه الأمة المباركة. وللمزاح لا شك آداب وضوابط تجعله جزءا لا يتجزأ من حياة المسلم، بل هذا الدين يخالطه شيء من الضحك، لكن الضحك المباح التي جعلتها الشريعة وجاء بها علماء هذه الأمة المباركة. طرائف السلف تشاهدونها الخميس الساعة 8:30 مساء على قناة الريان. يسرنا أن يتجدد اللقاء معكم من جديد في هذه الحلقة من حلقات برنامجكم الأسبوعي المطوع. إذا تعلمت علما في هذا الدين العظيم فبلغ الناس هذا العلم. الله. الدجل والشعوذة لا تجده مع العلم والثقافة والمعرفة. هؤلاء الأئمة كلهم أخذوا طريق مختلف، لكنهم كلهم وصلوا إلى الحق. هؤلاء جالدوا وتعبوا في طلب العلم. قول الله عز وجل: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. والإنسان إذا صدق مع الله سبحانه وتعالى تيسرت عليه أمور كثيرة. اليوم مسؤولية عظيمة، الأم هي المصنع، مصنع الرجال. ويكفيك أن الله رفعك، فمن رفعه الله لن يخفضه أحد. المطوع تشاهدونه الجمعة الساعة 1 ظهرا على قناة الريان. أن الإشاعة تنتشر انتشار النار في الهشيم. الإشاعة دائما كذبة، قد تكون كاذبة وقد تكون صادقة. في كثير من الأحيان لا أساس لها أصلا من الصحة. تستخدمه أساسا بعض القوى السياسية. اللي يسألك السؤال هذا هو أيضا صحفي؟ هو شخص سياسي. أجهزة استخباراتية بالمناسبة أيضا ممكن أن تلعب أدوارا في هذا الجانب. المواطن والمقيم أنت صمام الأمام الأول. العقوبة من الناحية القانونية، نشر أي أخبار حتى صحيحة عن الأفراد، القانون يعاقب على هذا الشيء. الآن المعلومة صحيحة، وين العقاب؟ قاعد تنتهك حرمة الحياة الخاصة عندي. أبي الحكم الديني. العقوبة شيخ تختلف على حسب الفرية وعلى حسب تلك الإشاعة. المناهج التعليمية أيضا لازم يتعلم على التوثيق والتأكد من المعلومة وإرجاعها للمصدر. المجهر، حلقة الإشاعة تشاهدونها الجمعة الساعة 7 مساء على قناة الريان. حياكم الله مشاهدينا الكرام. بعد هذا الفاصل إذا ننتظر انطلاقة أشواط الفترة المسائية، 10 أشواط، شوطين للرموز، شوط الحيل الإنتاج وكذلك زمول الإنتاج. نقف عند أبرز وأهم الأسماء في الشوط الأول، شوط الشلفة الفضية حيل إنتاج. أوكي، إذا مشاهدينا الكرام هذه الأسماء 14 اسم في هذه القائمة، كل هذه الأسماء كفيلة بانتزاع الناموس. سالم السندوانة يذهب مع وبرة، عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية، غانم الهاجري، فهد المهندي، مثل ما ذكرنا مع تأثير لشعار السعيد بن محمد بن زايد المطوع الخيارين، وكذلك صالح الدعابة وراشد السعدي مع وبرة، ومبارك الشهواني مع عوايد. سالم السندوانة، طبيعة ركض وبرة طال عمرك شفنا له مشاركة في مهرجان المؤسس وجاء الثالث على الرمز. تقوم طال عمرك في منتصف الحلال وتكون على مغربة من المقدمة. وبكرة طال عمرك عندها احتياطي قوي على الأوامر. لو شفنا الرمز في مهرجان المؤسس الأول والثاني والثالث يمكن بينهم أجزاء بسيطة من الثانية. اللي جات اللي غاده لمن مقارح المركز الأول، تأثير للخيارين المركز الثاني، وبرة، الثلاث كلها دشت مع بعض. فكان يعني
صعب انك يعني تتكهن مطيه، ما في مطيه فارقه جايه مثلا بينها وبين المركز الثاني ب 50 متر او 100 متر تقول هاي مطيه فارقه في الشوط. يعني المستويات متقاربه في الشوط هذا، الا طال عمرك في حاله رجوع نهب الى مستواها المعهود. 3 رموز في سن الثنايا، وعندها رمز في التحدي يعني. عندها رمز في التحدي، شاركت في المحليات او في مهرجان المؤسس. الناقه مستواها السنه دي ما شفناها في مستواها. هي شاركت اول ظهور لها جات في المركز الثاني في المحل السادس. عندي معلومات مي باكيد، هل لو الناقه صايبها ضلاع الظاهر بدايه الوقت، اظن والله المعلومه مي باكيده، لكن قال لي رجال ان الناقه انها عقب ضلاع او شيء. جاء الثاني في المحل السادس، وكان مؤشر ان النهب راجعه ما شاء الله لمستواها، واكيد ثقه بن شابل في نهب انها رجعت لمستواها، سجلها في شوط الرمز للحيل، فتعتبر نهب هي المرشحه الاقوى اذا كانت في مستواها اللي احنا نعرفه. المحل السادس اعطانا مؤشر لكن حلت وصيف. هل مؤشر المحل السادس يكون تقريبا اعتماد بنسبه عاليه على اداء الهجم في مهرجان سيدي سمو الامير الوالد؟ هو المحل السادس يعطيك مؤشر على جاهزه المطيه انها مستعده. ادائها يعتمد، لان هناك في الشوط اللي في المحل السادس شوط يخضع للفحص، والشوط اللي اليوم شوط ما يخضع للفحص. طيب بالنسبه لوبره، عوايد صاحبه المركز الاول في الشوط والثالث عليها وبره في المحل السادس، ونهب في نفس الشوط ماخذه ثاني. شوف بالنسبه اذا عوايد نهب وبره، ما رشحت عوايد ولا رشحت نهب، رحت الوبره. عوايد طال عمرك شفنا منها عرض قوي في المحل السادس، لكن لو نرجع كلهم ما عليهم بحص. زين تاثير مهم معهم بعد، حطيتني في نفس السؤال. بالنسبه لوبره اعتقد في رصيدها اكثر من سياره، في رصيد وبره، وجاي اكثر من مره وصيفها وثالث على الرمز. في رصيدها كم من سياره في اي سن؟ اعتقد في سن الثنايا وسن الجذع. في سن الثنايا عندها 3 رموز. اللي هي وبره. لا نهب قصدك. نهب عفوا. لا انا اتكلم عن وبره. نتكلم عن وبره. عندها في سن الثنايا عندها اعتقد سيارتين في سن الثنايا اللي هو تعتقد. وبره بن عطيه في رصيدها اقل شيء اعتقد، متاكد منها انها سيارتين. لكن هل هي في سن الثنايا او سن الجذع؟ العلم عند الله سبحانه وتعالى. سبحانه. نهب لا يعني لو رجعنا لاكثر مطيه عندها انجازات اللي نهب بن شابل، اربع رموز. 4 ولا 3 رموز؟ 4 في سن الثنايا ورمز التحدي. ورمز التحدي في سن الجذع. الرابع. نعم. فنهب هي الابرز من ناحيه الانجازات. ممتاز. من ناحيه اخر ظهور واداء عوايد. نعم. يعني في المحل السادس كان عرضها ممتاز ونهايتها قويه. دخولها كان قوي. حضورها قوي. طيب. يمكن واللي عليها المركز الثاني نهب والمركز الثالث وبره. لكن احنا دائما المحل السادس هو ما يعطينا مؤشر ان هاي بتاخذ الرمز. يعطيك مؤشر جاهزيه المطايه اللي بتنافس على الرمز. يعني نستبعد عوايد. ما حد يستبعد عوايد. انت تقول مؤشر. انت استبعدها. ما استبعدها. انت تقول المؤشر. لحظه ابو ذي قلت هون. مؤشر جاهزيه الحلال. جاهزيه الحلال هي ماخذه الاول. طيب جاهزه. والثاني الرموز اللي هي نهب، والثالث وبره اللي انت مرشحها. طيب. اذا معناها عوايد هي الابرز، خصوصا بعد انه ما في فحص الان. اي بس ما تقدر تقول المحل السادس سابقات الدعوه فحص. هي الدعوه فحص، ما في فحص. اي بس ما تدري بعد يمكن في ناس ما ادري عن ويش. المحل السادس تجهيز، يعني في ناس يمكن ما. طيب هذه الثلاث مطايا شاركت للتجهيز، عوايد جات الاول عليهم وفي فحص. الان شوط الحيل الشلفه الفضيه ما في فحص، يعني يفترض انها تكون كل المطايا على جاهزيه تامه للشوط والشلفه الفضيه. تفرق الاوامر. يعني يمكن انا اجي ثالث عليك في المحل السادس، بس الاوامر تفرق عندي. الاوامر ما حتى السماعه ما بطلتها يمكن. نعم. اكلمك انا. معناها انت الان ما عندك ثقه مثلا في سعد بن متلع ان اوامره راح تكون ممتازه على عمرك عزبته طال عمرك من العزب المنجزه. نعم. حتى ماخذ سياره في سن الجذاع يستاهل. وعوايد ظاهره ظهور طيب، ومن المطايا المرشحه اليوم للسيف. طيب. للسيف؟ لشوط سيف الانتاج. اسميه مصغر سيف الانتاج. سيف الانتاج اللي هو يقصد الشلفه الفضيه في مساء هذا اليوم. عموما هو الان يقول ان
أن عوايد هي الأفضل بالنسبة لآخر المعطيات والإنجازات، ولكن يتوقع أن الأوامر ما تكون في المستوى. هذا اللي أشار له سالم السندواني، لذلك ذهب مع وبرة يشوف أنها هي الأخطر، وأتوقع أن من ناحية الأداء أو من ناحية الأوامر، طبعا وجهة نظر هي كلها خاطرة. لحظة لسالم السندواني. لحظة، أنت ما تستبعد، أنا الكلام اللي بقوله مو أنت اللي تقوله. طيب ممتاز. الناقة ذي عوايد قوية وطالعة في المحل السادس، مستواها طيب. نهب جاي عليها الثاني، جاي عليها الثالث. إيه؟ رحت رشحت وبرة، لكن في شيء لازم نتكلم فيه. أنا في محلي سباق تجهيزي، يطمن مالك المطية مطيته في مستواها، ولكن سبقت ما سبقت يرجع للمساير. الحين احنا خلينا النتائج على جنب. يرجع للمساير، يرجع حتى ترتيبها، علاجها، هل هو معطيها الدعسه، هل هو مخفف عليها الدعسه؟ اي دعسه؟ دعسه العلف والضمار، لان بعض الناس يقصر عليها العلف. نعم. يخف عليها العلف قبل الركض. نعم. بعض العرب يركضها وهي بعلفها، ما قصر عليها شيء من العلف. كيف هي بعلفها يعني؟ يعني في مطايا قبل الركض ب5 أيام 6 أيام يقوم مضمر يقصر نص علفها علشان يخف المطيه. هذا نسميه الدعسه احنا. اي، وفي ناس لا، يقول كان بالنسبه لمحلي سادس بشركها يعني ما مقاصر على شيء من العلافها. هي وادائها في الشوط. طيب خلونا نروح لمحمد بن بريك في ارضيه الميدان. محمد اسعد الله اوقاتك بكل خير. عوايد صاحبه المحلي السادس، المركز الثاني نهب، المركز الثالث وبرة، ذهب سالم السندوانة مع وبرة صاحبة المركز الثالث على نهب، وعوايد صاحبة المركز الأول. نتوقع أن تكون المنافسة على أشدها، بالذات في اختلاف الترشيحات والتوقعات. نهب رقم خطير، حاصلة على 4 رموز، مشاركة عند بن شابل في الشوط، شوط الشلفة الفضية، شوط الإنتاج. وبرة جاية الثالث على رمز. كل الأسماء خطيرة في هذه القائمة. أكيد سالم، مساءك إن شاء الله سعيد وضيوفك الكرام. بالفعل كل الأسماء اللي ذكرتها سالم موجودة من كشف الأوراق من السباق المحلي الماضي. أكيد اليوم راح الهجن تزيد جاهزية أكثر ولياقة أكثر وتوقيت أكثر. ضيف إلى ذلك سالم بأن هذا الشوط أيضا ما عليه قيود. كان في السباق المحلي هناك مثل ما تعرف فحوصات على الفائزين، يمكن يتقيدون بعض الملاك، ولكن اليوم مفتوح السبوق تظهرها يدها. معي راعي عوايد علي بن متلع العتيبي. علي حياك الله. عوايد ونهنيك على فوز مبلش بالسيارة في الأيام الماضية. عوايد صاحبة المركز الأول في المهرجان الماضي، وصيفتها راعية الرموز نهب، موجودة معها في الشوط. هناك العديد من الأسماء. توقعاتك وآخر استعداداتك مع عوايد؟ أول شيء مسيكم بالخير أنتم المشاهدين. الله يمسيك بالنور. مثل ما تكرمت أخوي ببريك، الهجن كلها سبق والمشاركين بلا قيود في الركض هذا. نعم. نطلب من الله التوفيق لنا والباقي المشاركين إن شاء الله. نعم. علي، عوايد شاهدناها بس تنتزع المركز الأول في المحلي السادس. إنجازات الذلول ما شفناها في هذا الموسم. الموسم هذا طال عمرك كان الناقة ضالع. نعم. وأشركناها 3 مراكيض عصاها بطانها، ما طلبنا منها الشيء المطلوب. نعم. محضرينها مثل ذا اليوم، والناقة سبوق الله يبارك فيها. أبرز المرشحات معك في الشوط؟ والله كلهم ما فيهم قصور، عندك نهب وعندك فواصل وعندك شقاية وعندك تأثير وعندك وبرة. اللجنة هذه كلها طيبة. نعم. الليلة في هواء وهواء قوي، بعد تحرك الآن الهواء في هذه اللحظات. كم بيكون التيم وهل بيأثر على الهجن؟ نعم. لا بد منه ما يأثر. عوايد طبيعتها تقوم ولا تلحق ولا في النص؟ والله تقوم في المقدمة. نعم. كم دلول مشاركة؟ 14 دلول في الشوط. نعم. رأيك بالعدد؟ والله العدد مناسب، الشوط رمز مناسب. لأن ما تروح طال عمرك في ذا الشوط الا صفوة الصفوة. نعم. وين بيحسم الشوط ابو متلع؟ عند الامتار الاخيره. عند الامتار الاخيره. نعم. بيض الله وجهك وفالك التوفيق ونوم السكران ابو متلع موفق. هانا وهالك ومسي على المشاهدين. الله يمسيك بالنور. متواصلين ابو ثامر، نشوف اذا في حد ايضا من المشاركين في هذا الشوط. الآن تصل صاحبة ال4 رموز في هذه اللحظات، هي آخر الواصلات. سالم الشوط راح، لكن نهب الآن تصل. لو نشوف نهب. محمد. نعم سالم. أنت تسمعني صح؟ نعم أسمعك سالم. من ترشح؟ إذا رجعنا أبو ثامر، إذا رجعنا إلى التاريخ وإلى الإنجازات. نعم. حلو. نعم. بس لو ترصد نهب صاحبة الإنجازات أبو ثامر، هي آخر الواصلات نشوفها نهب الآن. خلونا نشوف نهب. شوف الدلول هذه نهب الآن واصلة. الشوط راح، لكن تعمد بن شابل تأخيرها
يمكن عشان ما تستفز الذلول، يمكن عشان بعض الحالات سالم في مثل الاشواط هي تعودت دائما على المشاركه في اشواط الرموز، في رصيدها 4 رموز. هي طبعا اذا رجعنا للتاريخ سالم والى الماضي هي من ابرز المرشحات. الترشيح سالم ضايع. لا شوف انت كل مره تقول لي الترشيح ضايع. انا اعطيك لحظه، انا الان اعطيك معطيات يا ابو بريك، وانت صاحب حلال صاحب خبره، عندك نهب صاحبه انجازات مثل ما ذكرت وخطيره على الشوط، لكن انا اقف على 3 اسماء. وبره، تاثير، عوايد. مني اقرب من ال3 اسماء هذه؟ وبره ولا تاثير ولا عوايد؟ والله ابو ثامر اذا رجعنا الى انجازات المضمر المشاغب، انجازات هجنه بارزه، حصل على عديد من الرموز، حصل على الجوائز العينيه السيارات. حلال المشاغب والده عبد العزيز بن خالد العطيه في افضل حالاته في هذا المهرجان، جاهز قبلة الحلال. نعم. قبلة الحلال يعني تعطينا مؤشر على ترشيحه. كذلك نهب في اخر مشاركاتها هو الابرز في الترشيحات. محمد هو الابرز، هو الابرز وبره هي الابرز في الترشيحات. والله وعوايد بعد صاحبه المركز الاول في المحلي الماضي ايضا تنترشح، لكن اتوقع والعلم عند الله ابو ثامر الترشيح صراحه صعب للغايه، ولكن اتوقع مع وبره وايضا بن فراج مشارك باسمين، الجذابه وكذلك الجذابه، او باسم واحد باسمين مشارك بالجذابه، علي بن مبارك وسعود بن علي بن مبارك. نعم يعني هذه عند نفس عند نفس المالك، واتوقع عندها وصافه وصافه الرمز، واتوقع بعد بتكون في دائره المنافسه والعلم عند الله سالم. نعم بيض الله وجهك محمد، والله يعطيك العافيه. اذا محمد ايضا يشير الى خطوره وبره في مسار هذا الشوط. شكرا يا محمد. عفوا سالم. نهب ايضا خطيره على الشوط، نهب مالها تاثير كذلك خطيره على الشوط. تقول الجذابه اللي عند سعود. اي نعم كانت بن فراج وصيفه على اختها. وصيفه على اختها. اي وحده فيهم؟ والله ما اعرف، كل اسم واحد، لكن واحده باسم علي بن فراج وواحده باسم سعود، وكلهم الجذابه. في واحده منهم ماخذه رمز، يمكن هاللي باسم الشاي والله. في واحده ماخذه رمز، ذيك العابر. لا ذيك العابر هي جات وصيفه على اللي هي الجذابه. الجذابه، لكن احنا كان نتمنى مصيحه الصعاق انها موجوده اليوم. ليه؟ لها منافسات مع الجذابه، مع الجذابه ومع الربع. هي ماخذه الشوط الثالث، واحده منهم ماخذه الشوط الثالث، الجذابه او الجذابه ماخذه الشوط الثالث في المؤسس الفتره الصباحيه رقم 14 اللي باسم سعود بن علي بن مبارك بن سالم الفراج. شكرا يا عبد الله. اذا عبد الله يقول رقم 14 حاصله على المركز الثالث في الفتره الصباحيه في مهرجان المؤسس، لذلك قد تكون خطيره على مسار هذا الشوط. اخطر الاسماء أبو ذيب من وجهة نظرك؟ أخطر الأسماء نهب. احنا لو عودنا للترشيح وما الترشيح احنا ما عندنا إلا اسم واحد، لكن نهب إذا حضرت ما لها إلا شوط الرمز. إذا حضرت في ختاميات ما راح تشوف نهب في الأشواط السيارات. نهب مصنفة من أشواط الرموز من غير قصور في الحلال الباقي اللي معه، لكن احنا لما نحلل ونعطي ترشيح نعطي بناء مو على تمهيدي. التمهيدي أنا ما يعطيني مؤشر أكثر من شوط الرمز بنفسه. أنا صار عندي شوط رمز في مهرجان المؤسس. أكثر معطياتنا يا محللين أو أهل التحليل أغلبيا احنا محللين والشارع الرياضي للهجن يحللون على شوط الرمز، لأن شوط المحليات ما تكون الحلال فيه بذات القوه مثل قوته في شوط الرمز. يعني ما تعتبره مقياس؟ لا انا ما اعتبره مقياس. اذا حضر شوط الرمز وعندي شوط المؤسس مثلا ما اعتبره مقياس لي. انا كشخصي انا اتكلم عنك عن ابو ذيب نفسه، انا بروح بخلي التمهيديات على جنب كلها على جنب، تنجز اول النهار ولا تلا. انا بروح صوب شوط الرمز وبشوف ايش اللي صار فيه، وبناء عليه برشح. في التمهيديات جيت اول جيت ثاني جيت ثالث هذه نقطه لك، لكن انا كشخصي انا اتكلم عن نفسي، انا ما اتكلم عن الناس. تحليلي انا ما تعتد بالمحليات. انا المحليات لقيت حضر شوط رمز ابى اروح صوب شوط الرمز. الحلال مدي في شوط رمز ولا هو بعيد منا. يعني ما اقول لك ان شوط المؤسس مهرجان المؤسس قبل 3 شهور عشان اروح صوب التمهيديات واقول وش صار في التمهيديات. احنا شفنا التمهيديات في مهرجان المؤسس الحلال اللي في مهرجان المؤسس كان في الاشواط اللي ورا بعضهم
ما خذ حتى سياره، ثاني على السياره ودخله في شوط الرمز خذ رمز، وهو كان ثاني على موتر مو ثاني على رمز. صحيح. فشوط مهرجان المؤسس كان بالقريب منا، يعني ما هو بعيد، الانجاز قريب جدا. والانجاز المطيه شهر وشيء المطيه اللي تركض ركض قوي في مهرجان المؤسس في شوط رمز، ما هو بشرط انها تحضر في شوط التمهيدي وتسبق، يمكن حتى ما تجي حتى في الخمس، لكن راعيها علشان تبقى وصلة التجهيز معي موجودة، أبى أقدمها في شوط التمهيدي كوصلة يأهلها، كوصلة أنها تبقى على جهوزيتها، ما تنفل علي ناقتي، علشان ناقتي أنا هذه ما تنفل، وبناقة كبيرة سن مثلا، أو يمكن الحاشي جهوزها أمكن من جهوز المطية الكبيرة، لكن كان عندي بعيرة أو عندي حايلة أو عندي ثنية، أكيد إني بقلطها في الشوط وبخليها على راحتها. بعد أنا مطلبي خاصة أهل الرموز ما يكون مطلوبهم في التمهيديات كمطلوبهم في أشواط الرموز. يعني أبو ذيب ما تعترف بالمحل السادس، اعترافك أنا ما هو بالمحل السادس، أنا المحل الخامس والمحل السادس والمحل الرابع والمحل الثالث ماني معتبره. إذا قد حضر الشوط الرئيسي شوط الرمز أنا بعتمد على القائمة اللي فيه موجودة. نعم، يعني عوايد نهب وبرة احتلت المركز الأول عوايد وكذا، أبو ذيب ما يعتد بالتوقعات هذه أو بأصحاب المركز الأول. أنا ما ألغي حضورهم، هو يرجع لشوط الرمز في مهرجان المؤسس يعتبرها هي القاعدة الأساسية لبناء الترشيحات ولا نلغي حضورهم، ما نلغي حضورهم أو المعطيات، فلذلك يلغي المحل السادس بالكامل. لا تترجمها على الإلغاء. لحظة خلنا معك، أنت تسألنا ولا تترجم على مزاجك، الله يجزاك خير. تفضل. احنا ما نلغي حضوره، يعني اذا ما حضرت في شوط الرمز بقول لا خلاص انت كرتك خسران من الرمز، لا عاد تقلط له. انت قلت لا، انا اقول لك انا كمحلل. طيب انت كمحلل انت الان انا كمحلل برشح مطيه. دقيقه، انا برشح مطيه. ممتاز. ابى اروح شوط الرمز قبل كم يوم مني؟ قبل شهرين ولا ثلاثه؟ لا اقل من شهر ونص، يمكن شهر ولا شهر ونص. من شهر ونص وجاي، يعني حتى ما تم شهرين. ابى اروح صوب 17 ابى اروح صوب شوط الرمز. ممتاز. يعني نلغي لا انا ما الغي، ما اقول لك انه خلاص اللي حضر اللي سبق بالشوط التمهيدي السادس وسبق نهب وسبق وابره بقول لا تحضر في شوط الرمز ما لك نصيب. هذا ما هو بصحيح، القاعده هذه مختله. طيب بس احنا ما نعترف فيها. لا انت تقول انك ما تعترف. انا ماني مرشح منها. إيه يعني ما تعترف. لا ما اعترف. اعترف به متى؟ لحضر في شوط الرمز واثبت وجوده، ذاك الحين نرفع له على مقال القبعه ولا العقال ونقول هذا مصنف من اشواط الرموز. التمهيدي او جاء ثاني على الرمز او جاء ثاني من يوم يجي في دائره الخمس في الرمز، من يوم يجي في دائره الخمس في اشواط الرموز هذا خلاص يعتبر مصنف. طيب يعني الآن تأخذ المركز في الأول في المحل السادس أو المحل الخامس أو حتى المحل السابع والمحل الثامن اللي قبل مهرجان سمو الأمير الله يحفظه، ما يعترف فيك أبو ذيب. أبو ذيب يعترف بأشواط الرموز فقط، محليات، توقيتات زمنية مميزة، انطلاقة، منافسة، أوامر، هذه عند أبو ذيب لا يعتد بها ولا يعترف فيها. الله يقويك أبو ذيب. أبو ذيب قاعدة أساسية عنده شوط الرمز فقط. سالم السندوان ايش رايك بكلام أبو ذيب؟ أنا أشوفك اعتديت أنت بالمحل السادس، ولكن أبو ذيب يعني أنا باخذها من منظور آخر. شوط الرمز يختلف كليا عن التمهيديات، فهو يبني قاعدة أن هذا شوط رمز في محك ما فيه راح أأخر ولا عادي، راح تكون أوامري وراح يكون فيه جهد تجهيزية. ابدا فلذلك ابو ذيب ما يعترف باشواط المحليات سادس خامس. هو يقول لك ما راح ارشح مطيه سابقه في المحلي على حساب مطيه ما اخذ رمز مثلا في المؤسس. لكن لو رجعنا القائمه عندك شقايه جابر بن خجيم جاي رابع على الرمز اللي هي المؤسس شقايه وفواصل عند سعيد بن حمد بن جار الله بن سالمين. من يخطر على وبره؟ في شوف اذا رجعنا على المؤسس عندك الجا الثاني والثالث والرابع والخامس موجوده. انا اتكلم على وجهه نظرك انت، من اخطر على وبره؟ من ناحيه شوف اخطر مطيه على وبره اتوقع اليوم بتكون عوايد. عوايد ونهب. نعم. وين راحت فواصل؟ وشقايه؟ فواصل جايه خامس.
وشقاية طيب. والشقاية جاية رابع. هي أنت ركزت عليها على طول اللي هي شقاية، والآن ما حطيتها من ضمن الثلاث اللي يخطر على وضعها. بقول لك لأن النهب في حالة أن النهب في مستواها. نعم. هي الأبرز وهي راعية الشوط. طيب تأثير؟ هي راعية الرمز. تأثير حصل على المحل الخامس عبد الله. تأثير الشوط الخامس في المحل السادس تأثير. لا وعندها وصافة رمز العام. وعندها وصافة. وهي قاعدة على أشواط الرموز أبو ذيب. عندها وصافة السنة هذه في المؤسس تأثير. والسنة هذه. طيب عموما التوقيت الزمني اتوقع عامل الهواء ما راح يكون مساعد في تحقيق توقيت زمني مميز، يمكن يكون افضل من توقيت الفتره الصباحيه 12:34. سمحون هو المرشح في شوط الزمول. خلونا نشوف القائمه. إذا مشاهدينا الكرام الأبرز في الترشيحات سمحون للمشاغب خالد بن محمد، هو عند المشاغب خالد بن محمد بن خالد بن عبد الله العطية. الجميع يرشح سمحون وفي رصيده رمز المؤسس وكذلك أداء استثنائي في شوط المؤسس. كان توقيته الزمني 12:38، وتوقيت الثاني الباز 12:42 ولد الباز أو الباز، ومروح أيضا كان موجود. الأسماء هذه مش موجودة في الكشف. سالم سندوانة اللي هي الباز ومروح اللي جو المركز الثاني على سمحون والثالث. الباز عند الحميدي اللي جاء ثاني مو موجود، بس مروح موجود أتوقع. مروح موجود. نعم رقم 4 اللي نعم. يحتل المركز الثالث على سمحون. الشوط طيب. هذا بعطيك أبرز الأسامي. أبي 3 أسماء يمكن الوقت يداهمنا أبو عندك معجز صاحب رمز العام الماضي. طيب. وعندك بارود المريخي صاحب رمزين وثاني على الرمز. رمزين. طيب عندك شاهين عند احمد بن محسن بسليم بخيت الخوار العصا قوس خذ شوط في المحل السادس. المحل السادس نعم. من نعم قعود الخوار بعد من القعدان اللي خطيره لانه داش بقعودين، داش طال عمرك بشاهين وداش طال عمرك سراب اسمه سراب نعم. فهو مخطط للشوط بقعودين، لكن هو اعتقد سراب بيكون ورقه ضغط، لكن شاهين هو القعود اللي يمكن ينافس على الرمز. مشقي اللي عند سيف محمد بن زايد مطوع الخيارين ابو ذيب منافس القعود هذا. وعندك مستحيل بعجيان بن حمد بن صالح. مستحيل؟ اي نعم عنده رمز. وعندك مبلش الظاهر انه رابع على الرمز. مبلش عند عبد الله بن راشد بن علي مدير المري. اي نعم. عندك عناد من القعدان اللي ينافسن وله منافسات على اشواط الرموز. عندك طال عمرك مروح وسراب، ولد الباز بعير بن مسعود، بارود زايد بن خميس. هذا القعود اذا انه في يومه من القعدان الصعبه، من القعدان اللي تقوم وتنهي. نعم. وفي رصيده رموز. القعدان كله ابوها مصنفه ما شاء الله تبارك الرحمن. ما نقدر نفضل. سالم ابن الاسود يقول تاثير هي الاخطر على مسار شوط الشلفه الفضيه، ونهب ايضا 3 رموز في سن الثنايا الانتاج وراجع عقب وعكه صحيه، ايضا يشير على خطورتها في مسار هذا الشوط. نهب ما فيها كلام. نهب ما فيها كلام. نعم. وفالهم التوفيق باذن الله من خلال هذه المشاركه. احنا مجرد نتوقع ونحلل ونرشح وبناء على معطيات وناخذ ونعطي مع اخواننا المحللين. هو يمكن قد يكون العنوان الابرز في تغطيه هذا اليوم ان لا نعتد بالمحليات سواء كان السادس او الخامس او الرابع او السابع او الثامن في التوقعات والترشيحات، فهي مجرد تجهيزات لا اكثر ولا اقل بناء على ما ذكر غانم بن رده الهاجري من دوله الكويت. إذا حضرت أشواط الرموز، إذا حضرت أشواط الرموز لا تعدل التمهيديات. إذا حضرت أشواط الرموز لا تعتدون بالتمهيديات أبدا وبنتائجها. عموما وصلنا لختام هذه التغطية. شكرا لغانم بن رده الهاجري، شكرا لسالم السندوانة. ومنتجنا يقول اذكر أشواط الغد حاضرين يا عبد الله. أشواط الغد الفترة الصباحية حيل وزمول 7 أشواط من 8 كيلو. الفترة المسائية أيضا حيل وزمول أشواط مفتوحة لهجن أصحاب السمو والسعادة الشيوخ، وكذلك من 6 كيلومترات من غير رموز. فالهم التوفيق أو 8 كيلومترات
فلهم التوفيق من خلال هذه المشاركة. شكرا أيضا لسالم السندوان المحلل الفني لقنوات الريان الفضائية. شكرا لكم مشاهدينا ومستمعينا الكرام على طيب المتابعة. تقبلوا تحياتي وكذلك تحيات فريق العمل، وإلى أن نلتقي معكم غدا نترككم برعاية الله وإلى اللقاء. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الأعزاء أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله مساءكم بكل خير وبركة. نحييكم من هنا من أرضية ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة، حيث نتواصل مع حضراتكم ضمن فعاليات هذا المهرجان السنوي الكبير لسباقات الهجن العربية الأصيلة، مهرجان سمو الأمير الوالد الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني يحفظه الله ويرعاه. برنامجنا لهذه الليلة ولهذا المساء هو عبارة عن إقامة 10 أشواط تستهل بشوط الشلفة الفضية للحيل الإنتاج والخنجر الفضي للزمول الإنتاج لهجن أبناء القبائل. الليلة ليلة الإنتاج، وهكذا ينطلق مشاهدينا الأعزاء شوط الشلفة. ينطلق هذا الشوط التاريخي، هذا الشوط الثقيل بأسمائه بوزنه بحضور الشعارات فيه. بسم الله وعلى بركة الله، بسم الله نبدأ وعليه نتوكل، ومنه سبحانه وتعالى نطلب التوفيق والسداد والنجاح. بسم الله مشاهدينا الأعزاء، انطلقت هذه الأسماء واندثرت وتحركت وتبعثرت هذه الشعارات باحثة عن الشلفة الفضية، باحثة عن الجوائز القيمة والرنج. والسيارة المرسيدس 450 اس رصدت هدية، وأيضا وضعت مكرمة لمن ستنتزع الشلفة. إذن شلفة فضية في وسط المرسيدس بانتظار الفائزة بناموس هذا الشوط، حيث تشارك نهب لراشد بن ناصر بن شابل، جمايل محمد بن سالم بن محمد بن بريك، فواصل سعيد بن حمد بن سالمين، مذخورة راشد بن محمد آل مريزيق، الشاهينية حمد بن راشد آل مريزيق، شقاية جابر بن خجيم العذبة، تأثير محمد سعيد بن محمد بن زايد الخيارين، عوايد علي بن متلع بن مسلل العتيبي، وبره عبد العزيز بن خالد العطية، مزنة عبد الهادي بن عبد الله بن نايفة، مزنة منصور بن محمد آل سيف الخيارين، الجذابة لعلي بن مبارك بن فراج، الجذابة لسعود بن علي بن مبارك آل فراج، ظن أيضا لبطي بن سعيد الزعبي. هذه الأسماء الحاضرات المتواجدات الطامحات الراغبات في اختطاف وانتزاع الشلفة الفضية في هذا المساء. لمن الشلفة؟ من سيتابع
يتوج بالشلفة؟ من سيرفع الشلفة في هذا المساء، حيث التتويج بعد نهاية ال10 أشواط في هذا المساء؟ العاصف بالإثارة، العاصف بالتحدي على أرضية ميدان التحدي، مقدمة الشوط. ومن تحتل المركز الأول يتقدم شعار أنجال سعادة محمد بن زايد الخيارين على ظهر تأثير من بدأت تلقي بتأثيرها بظلالها بثقلها على هذا الشوط. وينطلق أيضا شعار سعيد بن محمد بن زايد الخيارين على المركز الأول بقيادة محمد بن شافي القحطاني في التضمير. ننتقل إلى المركز الثاني ومن تصل وبرة عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية يصل المشاغب بوبرة من حازت على أيضا عدة ترشيحات كفتها مليئة بالترشيحات. وبرة في هذا الشوط، شوط الشلفة، المركز الثالث تتقدم فيه الشاهينية حمد بن راشد بن عبيد آل عبيد مع المركز الثالث. المركز الرابع انطلقت شقاية جابر بن خجيم بن عايض العذبة مع المركز الرابع. المركز الخامس تتقدم عوايد لعلي بن متلع بن مسلي العتيبي مع المركز الخامس. وراء اقتراب جمايل محمد بن سالم بن بريك تقترب من دائرة النداء. هذه الإذاعة وهذا النداء مشاهدينا الأعزاء في شوط الشلفة. في شوط الشلفة من سعيد الحظ، من سينتزع الشلفة. مرحبا بمن أراها بالعين المجردة، مرحبا بأحد البطلات الحاضرات المشاركات المتواجدات خلف دائرة النداء. نلتزم بالتعليمات وبأيضا أيضا نلتزم بالتعليمات وبهذه المهنة والعمل المهني. إذا ننتظر لحظة دخولها إلى دائرة النداء والإذاعة. عودتنا إلى مقدمة الشوط إلى المركز الأول. ما زالت المقدمة، شقاية غيرت، شقاية بدلت، شقاية خطفت المقدمة، خطفت الصدارة. شقاية يا شقاية يا شقاية يا شقا المشاركين في شوط الشلفة. في شوط الشلفة تمتحن شقاية الليلة، تختبر الليلة شقاية. تنطلق لجابر بن خجيم بن عايض العذبة ورصيدها مليء بالإنجازات، وهي صاحبة سجل حافل وتاريخ مشرف. المركز الثاني صاحبة شقاية سجل حافل في أشواط الإنتاج. وبرة تتقدم، عبد العزيز بن خالد العطية يقدم وبرة على المركز الثاني. بينما دور المركز الثالث تأثير الخيارين على المركز الثالث، وهي بدورها أيضا مرشحة لاختطاف وانتزاع ناموس الشوط مع المركز الثالث. المركز الرابع تتقدم عوايد لعلي بن متلع بن مسلي العتيبي. الليلة يا ابو متلع ليلة العوايد. علي بن متلع بن مسلي العتيبي يقدم عوايد وهي بدورها مرشحة لانتزاع الشلفة. شعار مبلش يصل على المركز الرابع، صاحبة نقطة في السباق المحلي الماضي في آخر مشاركاتها، وبالتالي تصنف بأنها من أقوى الحاضرات المتواجدات في شوط الإنتاج. عوايد العتيبي تنطلق على المركز الرابع. متلع بن مسلي العتيبي حاضر بشعاره المميز، حاضر بعوايد على المركز الرابع. المركز الخامس تصل وتتقدم الشاهينية لحمد بن راشد بن عبيد آل مريزيق مع المركز الخامس. هذه نتيجتنا أيها الأعزاء، أيها الحفل الكريم. العودة إلى التغيير الذي طرى وجرى على المقدمة. وبرة خطفت المقدمة، وبرة خطفت الصدارة، وبرة خطفت المقدمة، خطفت الأضواء مع هذا الشعار. عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية. ركز يا ابو خالد، يا المشاغب يا المشاغب يا المشاغب. من أخذ يشاغب في أشواط الإنتاج، حاضر في جميع الأشواط في كل الميادين ابو خالد. المركز الثاني شقاية جابر بن خجيم بن عايض العذبة. الشلفة لمن؟ الشلفة لمن؟ الشلفة لمن؟ من سعيد الحظ، من سينتزع الشلفة والمرسيدس في هذا المساء في مهرجان سمو الأمير الوالد. غالية الشلفة، غالية يا الخيارين، يا راعي تأثير. من يقدم تأثير على المركز الثالث، بينما المركز الرابع عوايد علي بن متلع بن مسلي العتيبي. الله، مرحبا بنهب،
أول نداء لنهب. تصل راعية الإنجازات، راعية العوايد، صاحبة الأربع رموز في الرصيد في الإنتاج. تصل نهب محملة برموزها، مثقلة بالترشيحات. تصل نهب ويصل معها أيضا جمهور عريض يتابع نهب من داخل الميدان ومن خارج الميدان ومن أمام الشاشات، يترقبون نهب. راعية الإنجازات، راعية العوايد، تصل على المركز الخامس وعينها على المقدمة. الله يا راشد يا بن ناصر يا بن شامل، مرحبا بنهب وبشعارك المميز وبراعية العادات وبصاحبة السجلات الحافلات. نهب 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 مع المركز الخامس، العودة إلى مقدمة الشوط. وبرة مع المركز الأول، وبرة العطية، وبرة العطية. الشلفة تحتار، الشلفة تحتار ونحن نحتار. لمن الشلفة؟ لمن الشلفة؟ وبرة 3 كيلومترات الحاسمات الثقيلات عن معرفة بطلة الشلفة. وبرة العطية، وبرة العطية. عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية مع وبرة شقاية مع المركز الثاني. شقاية انطلقت. جابر بن خجيم بن عايض العذبة مع المركز الثاني. تأثير مع المركز الثالث لسعادة محمد بن زايد الخيارين وأنجاله. حاضرين اليوم الخيارين. هالوسمية يبغون الشلفة الثانية لهم في المهرجان. بينما تأثير غيرت، بدلت، انتقلت إلى المركز الثاني في هذه اللحظات مع الخيارين. المركز الثالث شقاية وتعود ملكية شقاية. جابر بن خجيم بن عايض العذبة. عوايد يا ابو متلع، عوايد يرعى العوايد، عوايد يرعى العوايد مع المركز الرابع. علي بن متلع بن مسلي العتيبي. تقترب عوايد من الشلفة على المركز الرابع. شوف لي يا مخرجنا يا احمد الحمادي، هات لي لقطة خاصة على المركز الرابع على نهب. هات لي جماهير نهب، شوف جماهير نهب على المركز الخامس. وصلت نهب تبغي تنهب الشلفة، تبغي الشلفة. حايل قده تشوش الريح الزعفران، باقي أثره من العام في عذنونها. 4 رموز في رصيدها، تبغي تسجل الرمز الخامس الليلة لا محالة. قادمة نهب، راعية الإنجازات، راعية العوايد. نهب بن شابل. الله يا سلام، هل تعيد الماضي المجيد نهب الليلة؟ هل يكون لها راعية العادات، راعية المفاجآت؟ هل تكون الشلفة من نصيبها في هذا المساء؟ نهب تتقدم، تنتقل من المركز الخامس إلى المركز الرابع في هذه اللحظات، مستهدفة الشلفة. ولكن وبرة عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية مع وبرة. ولكن تأثير يا سلام، تأثير مع المركز الثاني. المركز الثالث عوايد بن متلع، علي بن متلع بن مسلي العتيبي يقدم عوايد. حكم أعصابك يا أبو متلع، فالشوط شوط رمز، فالشوط شوط شلفة. عوايد يا سلام يا سلام يا سلام. تحركت عوايد ووصلت نهب بن شابل. طارت نهب يا سلام. نهب قادمة نهب مع المركز الرابع. المركز الخامس أيضا تصل وتتقدم مذخورة راشد بن محمد بن راشد المريزيق. العودة إلى مقدمة الشوط. وبرة تأثير عوايد نهب. الشوط الإنتاج الشلفة الكيلومتر الأخير. وبرة مع المركز الأول. المركز الثاني تأثير الخيارين. عوايد بن متلع، عوايد العتيبي. نهب بن شابل. تصل نهب يا سلام. الشلفة الخيارين، تأثير الخيارين. عوايد العتيبي. وبرة العطية. نهب الرموز، نهب الشلف، نهب الإنجازات، نهب العوايد. وصلت نهب. تأثير الخيارين. طارت بالشلفة. عوايد العتيبي مع المركز الثاني. ولكن تأثير يا سلام
اليوم الشلفة إلى سعادة محمد بن زايد الخيارين وأنجاله الكرام. عوايد ترفع راية التهديد. يا سلام، وصلت عوايد الشلفة، تأثير عوايد تأثير الخيارين. تنتزع الشلفة إلى الخيارين. الشلفة الثانية بعد فوزي وسمية، تأتي تأثير لتنتزع الشلفة الثانية. تهانينا والناموس لسعادة محمد بن زايد الخيارين. الشلفة مع الخيارين مع تأثير. تهانينا والناموس. المركز الثاني عوايد لعلي بن متلع بن مسلي العتيبي. المركز الثالث نهب لراشد بن ناصر بن محمد الشابل. المركز الرابع وصلت وبره عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية. المركز الخامس ظن لبطي بن سعيد الزعبي. تهانينا والناموس لسعادة محمد بن زايد الخيارين ولأنجاله الكرام سعيد ومبارك وسيف على هذا الفوز المستحق. تهانينا أيضا لمن قاد تأثير محمد بن شافي القحطاني، من قادها للفوز بالشلفة الفضية الإنتاج. تهانينا والناموس للخيارين على هذا الفوز المستحق وعلى انتزاع تأثير للشلفة الفضية للإنتاج، أقوى أشواط الإنتاج والمنتجين، وانتزاع تأثير لسيارة المرسيدس في هذا المساء. تهانينا والناموس للخيارين على هذا الفوز المستحق. الشلفة تتجه إلى عزبة سعادة محمد بن زايد الخيارين وأنجاله الكرام. تهانينا لداعم الشعار بو زايد على هذا الفوز المستحق. 12 دقيقة 33 ثانية 76 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لسعيد بن محمد بن زايد الخيارين، والتهاني أيضا موصولة لسيف بن محمد بن زايد الخيارين وإخوانه الكرام. تهانينا لمحمد بن شافي القحطاني. المركز الثاني تصل عوايد، قطعت المسافة في 12 دقيقة 36 ثانية 8 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لمالك عوايد، لمنتج عوايد، الوالد متلع بن مسلي العتيبي وأنجاله الكرام، زميلنا الإعلامي سعد، ومضمر عوايد علي بن متلع العتيبي وسيف بن متلع العتيبي ومحمد بن متلع العتيبي. تهانينا والناموس نزفها على الهواء مباشرة لآل متلع على فوز عوايد بوصيفة الرمز. المركز الثالث وصلت نهب، قطعت المسافة في 12 دقيقة 36 ثانية 14 جزء من الثانية. التهاني والناموس لآل شابل على ظهور نهب بهذا المستوى المطمئن وعودتها إلى معانقة الإنجازات والأشواط الرموز. تهانينا لراشد بن ناصر بن شابل وللوالد ناصر آل شابل وأنجاله الكرام. تتواصل أشواط الرموز وأشواط الخنجر الفضي للزمول، زمول الإنتاج. وأرحب بأخي مطلق بن علي العنزي معلقا على أحداث وتداعيات ومنافسات شوط الخنجر. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الإخوة المتابعون مشاهدين الكرام في كل مكان، أسعد الله مساءكم جميعا بكل خير. تحية مسائية شحانية في هذا اليوم، يوم الاثنين 27 من يناير 2020، وضمن هذا المهرجان السنوي الكبير لسباقات الهجن العربية الأصيلة على سيف حضرة صاحب السمو الأمير الوالد الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني يحفظه الله ويرعاه. تابعنا شوطنا الرئيسي قبل لحظات، وكان شعار الخيارين حاضرا كعادة هذا الشعار، شعار سعادة محمد بن زايد الخيارين وأنجاله الكرام. كان حضوره رسميا وفوزه مؤثرا في هذا اليوم بفوز تأثير وحصولها على الشلفة
في الشوط الرئيسي الخاص للحيل وشوط الإنتاج. تهانينا لسعادتي على هذا الفوز وتهنئة خاصة لأنجاله الكرام، ونهنئ المضمر المميز محمد بن ناصر بن شافي القحطاني الذي قادها بكل ثقة محققا ناموسا ولا أروع في هذا المهرجان الغالي. على بركة الله متابعينا مشاهدينا الكرام، ينطلق شوطنا الرئيسي الخاص بالزمول، شوطنا الرئيسي الأول في هذه الأمسية المميزة، شوط لا يقل أهمية عن الشوط الماضي، شوط الخنجر الفضي بالإضافة إلى السيارة الرينج روفر الذي ينتظر واحدا من هذه الأسماء. رينج روفر بعد وسبورت بعد، ايش تبغى يا صاحب المركز الأول؟ رينج روفر سبورت عند خط النهاية، وخنجر عند خط النهاية ينتظر واحد بس، واحد من هذه الأسماء، من هذه الأسماء العملاقة، واحد بس اللي بياخذ الخنجر، واحد اللي بيفوز الليلة، واحد اللي بيفوز الليلة وبينتصر وبيحقق الناموس الأروع. يا سلام، 8 كيلومترات يا أخواني هي مسافة هذا الشوط. ننطلق مع هذه الأسماء العملاقة والكبيرة ونتابع بارود على المركز الأول. بارود على المركز الأول للسيد زايد بن خميس بن عويض المريخي، هذا اللي بالمركز الأول. المركز الثاني يتقدم مبلش محمد بن حمد بن عبد الله الزعبي المري على المركز الثاني. المركز الثالث من؟ المركز الثالث العرين على المركز الثالث عبد العزيز بن حزام بن زيد بن ديلة المري على المركز الثالث. والمركز الرابع مبلش آخر قادم، مبلش على المركز الرابع عبد الله بن راشد بن علي بن ديلة المري. والمركز الخامس أختم ندائي عند من؟ أختم ندائي عند صاحب المركز الخامس وهو سراب لمحسن بن سليم بن بخيت بن محمد الخوار على المركز الخامس، وعنده سيارتين في الرصيد. هذا البعير عنده سيارتين في الرصيد. هذا النداء الأول يا متابعين، نداؤنا الأول لهذه المجموعة، النداء الأول لشوط الخنجر والسيارة الرينج روفر سبورت عند خط النهاية. يا سلام، من هو سعيد الحظ الليلة؟ من هو العريس الليلة اللي سيحظى بالسيارة الرينج روفر سبورت؟ يا سلام، واحدا من هذه الأسماء هو من سيحقق الناموس، هو من سيفوز، هو من سينتصر في هذا المساء. المركز الأول، عودتنا إلى من؟ إلى اللي يحتل المركز الأول، إلى أبناء روضة راشد على المركز الأول، وبارود زايد بن خميس بن عويض المريخي. يا سلام، عنده رموز كثيرة هذا البعير، والله ما أدري كم. على كل حال عنده رموز هذا البعير، وعندنا تغيير حصل، على المركز الأول. مبلش محمد بن عبد الله أو محمد بن حمد بن عبد الله الزعبي على المركز الأول، غير شعار خطير. هذا شعار خطير اللي احتل المركز الأول، وماركة غنية عن التعريف، ماركة تنطلق دائما في الأشواط الرئيسية، ماركة مبلش الغنية عن التعريف. مبلش الكل يعرف مبلش، وهذا مبلش في هذا الشوط. يا بلشتكم من مبلش يا الزعبي ومبلش. والمركز الأول، المركز الثاني مبلش آخر. يا هالماركة غنية عن التعريف، ماركة أصلية. مبلش آخر يتقدم في هذا المسار، مبلش على المركز الثاني عبد الله بن راشد بن علي بن نديلة المري على المركز الثاني. المركز الثالث بارود للسيد زايد بن خميس بن عويض المريخي على المركز الثالث. المركز الرابع أول إعلان للسعدي علي بن راشد بن علي بن فهيدان المري. خطير هذا البعير اللي بالمركز الرابع، خطير. المركز الخامس نمبر 2 اللي بالمركز الخامس وهو سراب محسن بن سليم بن بخيت
بن محمد الخوار على المركز الخامس. هذا نداء الثاني يا أخواني، نداؤنا الثاني لهذه المجموعة التي تتكون من 5 شعارات، 5 أسماء، 5 فحول، 5 أبطال، 5 أسماء رئيسية قادمة منطلقة في طريق ماذا؟ في طريق الخنجر، الخنجر الرئيسي، ناموس ولا أروع في مهرجان كبير مثل هذا المهرجان يا أخواني. مهرجان الأمير الوالد، مهرجان غني عن التعريف، مهرجان من أقوى مهرجانات الخليج. يحرص ملاك الهجن دائما على خطف رمز ولا سيارة ولا شوط رئيسي في هذا المهرجان الغالي، حيث أن هذا المهرجان يحظى بالرعاية التامة من سمو سيدي أمير البلاد المفدى يحفظه الله ويرعاه، وعشاق الأصالة يشاركون من أبناء الخليج. مرحبا مرحبا بكل أبناء الخليج عندنا في الشحانية، مرحبا بهم هنا في الشحانية في دوحة الخير. يا سلام، الموقع وين يا بن بريك؟ عند 3 كيلومترات أمامنا 3 كيلومترات أخيرة وخطيرة. والزعبي مبلش الزعبي على المركز الأول على صدارة ومقدمة الشوط. شوفوا هذه اللقطة عبر شاشات الريان الفضائية الناقلة بلمسات المخرج المميز على الهواء مباشرة. لقطة ولا أروع أيضا من ميدان الشحانية. يا سلام، تقنية عالية في هذا العالم الساحر، عالم رياضة سباقات الهجن العربية الأصيلة. يا سلام، نعود إلى المركز الأول. عندنا تغيير على المركز الأول. مبلش آخر يغير إلى مقدمة الشوط، على الصدارة. مبلش عبد الله بن راشد بن علي بن نديل المري على المركز الأول على الصدارة. المركز الثاني اقترب بارود على المركز الثاني اللي بالمركز الثاني يحتل بارود للسيد زايد بن خميس بن عويض المريخي. أبناء روضة راشد والله يتابعون على الهواء مباشرة، يتابعون، يطمحون بالرمز، يطمحون بالانتصار، يطمحون بالفوز بتحقيق ناموس ولا أروع. يا سلام، الخنجر الخوار قادم، الخوار هذا الشعار الخطير. خطير هذا البعير غير إلى مقدمة الشوط. من أين يا بن بريك؟ عين خالد أبناء عين خالد يتابعون يطمحون. الله، الخنجر أيضا القادم بكل قوة. هذا مروح البريدي يأتي الشعار الفسفوري ينطلق على المركز الأول. على المركز الثالث يغير إلى مقدمة الشوط البريدي على المركز الأول على صدارة ومقدمة الشوط. يقود الأسماء، ينطلق البريدي مع مروح عبد المحسن بن عبد الهادي بن سعيد البريدي على المركز الأول. المركز الثاني الخوار على المركز الثاني مع سراب. المركز الثالث مبلش على المركز الثالث برنديلة. المركز الرابع السعدي علي بن راشد بن علي بن فهيدان المري. المركز الخامس معيذر سالم بن حمد بن سعيد الجربوع المري. هنا ينطلق على المركز الخامس بمهيرة، ينطلق على المركز الخامس. ولكن ماذا أرى البريدي راح. الليلة هذه شكلها ليلة فراق، حاول تعديها وعيت تعدي. راح البريدي، راح بالرينج روفر سبورت، خذ الرينج روفر حتى هذه اللحظة. إن لم يكن للإخوان المشاركين رأي آخر، لكن البريدي قادم إلى الخنجر. أيها الخنجر، قف احتراما لمروح. الله، يفصلنا عن الخنجر يا البريدي 1.5 كيلو الكيلو عن خط النهاية. والأمور تمام يا البريدي، الأمور تمام حتى هذه اللحظة. يا سلام،
أرى شعار من شعارات الكبار قادم بكل قوة، شعار تأثير تأثير تأثير، قادم بكل قوة. مشقي الخيارين قادم، مشقي الخيارين قادم. سعادة محمد بن زايد الخيارين على المركز الثاني. بمهيرة قادم أيضا، غير بدوره إلى المركز الثاني. شعار بمهيرة مع معيدر. المركز الرابع السعدي، المركز الرابع السعدي. والقادم سمحون. أين أنت يا سمحون؟ أين أنت يا سمحون؟ راح الرنج روفر يا سمحون، راح الرنج روفر عند البريدي، عند البريدي. البريدي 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 البريدي. يا سلام يا سلام يا سلام. ولكن سمحون قادم. روح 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 يا البريدي، روح إلى الخنجر، روح إلى الخنجر. الله يا سلام. مروح مروح مروح. سمحون خطير يا البريدي، سمحون خطير خطير خطير. الخنجر يا البريدي. الرنج روفر الرنج روفر رنج روفر سبورت عند خط النهاية. يا سلام. حرك الحديدة حرك الحديدة. الرنج روفر أعلنت الخطوط القطرية هبوط مروح إلى الخنجر، هبوط إلى الرنج روفر. الله. تحية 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 للبريدي، تحية للبريدي، تحية للبريدي. يا سلام. فهد بن ذروة البريدي ينتزع الخنجر في الشوط الرئيسي ويحصل على الخنجر ويحصل على الشوط الرئيسي ويحصل على السيارة الرينج روفر سبورت. تهانينا يا البريدي. ناموس ناموس ولا أروع يحققه البريدي في هذا المساء. تهانينا والناموس. وسلام لأم صلال، سلام على هذا الفوز المستحق، فوز مروح بالخنجر في هذا اليوم. المركز الثاني سمحون لخالد بن محمد بن خالد بن عبد الله العطية. المركز الثالث مشقي لسيف بن محمد بن زايد الخيارين. المركز الرابع السعدي لعلي بن راشد بن علي بن فهيدان المري. المركز الخامس عند خط النهاية. بنشوف إن شاء الله في الإعادة. على كل حال يحقق شعار البريدي ومروح الذي قاد هذا الشوط منتصرا وفائزا ومحققا للخنجر في الشوط الرئيسي الأول في هذا المساء. تهانينا والناموس لفهد بن ذروة البريدي على فوز مروح وحصوله على الخنجر. تهانينا والناموس. يهبط بسلام ويحتل المرتبة الأولى في هذا الشوط محقق الناموس ولا أروع. 12 دقيقة 39 ثانية 3 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس على هذا الفوز المستحق، فوز البريدي بالخنجر والسيارة الرينج روفر سبورت. تهانينا والناموس على هذا الفوز. تهنئة لفهد بن ذروة البريدي وتهنئة لعبد المحسن بن عبد الهادي بن سعيد بن ذروة البريدي. تهانينا والناموس. المركز الثاني سمحون 12 دقيقة 40 ثانية 74 جزء من الثانية. صاحب المركز الثاني سمحون خالد بن محمد بن خالد بن عبد الله العطية. تهانينا والناموس. المركز الثالث متابعينا مشاهدينا الكرام شعار سعادة محمد بن زايد الخيارين، شعار تأثير الحاصلة على الشلفة في هذا اليوم. تهانينا والناموس. يحل بالمركز الثالث 12 دقيقة 46 ثانية و73 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمالك مشقي سيف بن محمد بن زايد الخيارين. تهانينا والناموس للجميع. متابعينا مشاهدينا الكرام أشواط الرموز في هذا المساء انتهت. كان شعار سعادة محمد بن زايد الخيارين حاضر في الشوط الرئيسي الأول مع الشلفة الفضية منتزعا مع تأثير. ناموس
الشوط الرئيسي الأول، وكان مروح بشعار عبد المحسن بن عبد الهادي بن سعيد بن ذروة البريدي، حاصلا ومحققا وفائزا بالخنجر الفضي الخاص بالزمول تهانينا والناموس. بسم الله الرحمن الرحيم، وعلى بركة الله دائما وابدا نستعين. متابعينا مشاهدينا الكرام، مسعد الله مساكم وجميع أوقاتكم بكل خير، أحييكم بتحية الإسلام، فسلام من الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته من هنا من على أرضية هذا الميدان، ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة في هذا المهرجان السنوي لسباقات الهجن العربية الأصيلة، على سيف صاحب السمو الأمير الوالد الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني يحفظه الله ويرعاه. متابعين الكرام، انطلق شوطنا الثالث للحيل الابكار، ومن مسافة 8 كيلومترات للحيل الأعمانيات الجائزة مرسيدس للفايز بالمركز الأول. نتقدم مباشرة مع المركز الأول، نتقدم مباشرة مع الصدارة. هنا انتفاضة مع المركز الأول، خليفة بن حمد بن خليفة العطية من يتقدم هنا مع انتفاضة على المركز الأول. يتقدم هنا سعيد بن راشد، سعيد بن بطي الزعبي من يتقدم هنا مع انتفاضة. الشرس في التضمير يتقدم على أول الأسماء المركز الثاني. هنا المركز الثاني طاعة مع المركز الثاني. ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند يتقدم على ثاني الأسماء مقدما لنا طاعة. هنا في ثاني التحديات المركز الثالث انتفاضة مع المركز الثالث. سالم بن عنزان بن خاتم آل عنزان النعيمي يقدم لنا انتفاضة على ثالث التحديات المركز الرابع. هنا تتقدم مرموقة سيف بن محمد بن زايد الخيارين يقدم لنا مرموقة على رابع المراكز. المركز الخامس نو مع المركز الخامس، نو بشعار صايد الرموز. هنا منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين يقدم لنا نو على خامس الأسماء. هكذا كانت النتيجة متابعينا مشاهدينا الكرام للخمسة المراكز المتقدمة. أعود مع المركز الأول، أعود مع انتفاضة مع المركز الأول. هنا بشعار خليفة بن حمد بن خليفة العطية يتقدم هنا مع المركز الأول. راشد بن بطي الزعبي يقدم لنا انتفاضة في هذا الانطلاق. سعيد بن بطي الزعبي المغامر يتقدم مع المركز الأول. المركز الثاني تصل في هذه اللحظات طاعة. ناصر بن عبد الله بن أحمد بن عبد الله المسند يتقدم. البروفيسور محمود الوهيبي يقدم لنا هذا الاسم، يقدم لنا طاعة هنا بشعار ملك السيوف على ثاني الأسماء. المركز الثالث تصل انتفاضة. سالم بن عنزان بن خاتم بن عنزان النعيمي يقدم لنا في هذه اللحظات انتفاضة على ثالث المراكز. المركز الرابع تصل نو مع المركز الرابع، نو بشعار صايد الرموز. هنا منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين. وصلت الأسماء، وصلت الشعارات، وصلت الشاهينية. صالح بن علي بن صالح الفضالة يقدم لنا الشاهينية من غيرت إلى المركز الرابع، انطلقت مع المركز الرابع. وأيضا تصل في هذه اللحظات أرصاد بشعار الجرحب، بشعار الجرحب. هذه أرصاد وصلت في خامس الأسماء، تتقدم هنا بشعار الجرحب. ولكن متابعين الكرام، أعود إلى المجريات، أعود إلى التغييرات من قبل طاعة غيرت مع المركز الأول. هنا بشعار ملك السيوف ناصر بن عبد الله بن أحمد بن عبد الله المسند يقدم لنا طاعة محمود الوهيد
محمود الوهيبي. من يتقدم هنا؟ البروفيسور في التضمير، ولكن انتفاضة غيرت مع المركز الأول بشعار النعيمي سالم بن عنزان بن خاتم آل عنزان النعيمي يقدم لنا انتفاضة هنا في شوط المرسيدس. الله يا انتفاضة. المركز الثالث هنا شعار العطية يقدم لنا أيضا انتفاضة في ثالث الأسماء بشعار خليفة بن حمد بن خليفة. العطية يتقدم في هذه اللحظات مع انتفاضة على ثالث الأسماء. سعيد بن بط الزعبي يتقدم في هذه اللحظات مع المركز الثالث. المركز الرابع الشاهينية صالح بن علي بن صالح الفضالة هنا على رابع الأسماء، على رابع التحديات. المركز الخامس أرصاد. تصل أرصاد مع المركز الخامس بشعار الجرحب محمد بن علي بن حسين. الجرحب يقدم لنا أرصاد هنا في شوط العمانيات، هنا في شوط المرسيدس للحيل العمانيات. يتقدم بأرصاد هنا صاحبة العوايد، صاحبة الإنجازات. تصل الأسماء وتصل الشعارات الباحثة عن الفوز، الباحثة عن الانتصار وعن المرسيدس. ولكن متابعين الكرام نعود للأسماء المتقدمة، نعود للأوائل. الله يا انتفاضة انتقلت إلى المركز الأول، انتقلت إلى الصدارة هنا بشعار النعيمي. يقدم لنا انتفاضة سالم بن عنزان بن خاتم آل عنزان النعيمي يتقدم مع المركز الأول، يتقدم مع انتفاضة هنا على أول الأسماء في هذا المساء. الله يا انتفاضة. ولكن المركز الثاني تصل طاعة مع المركز الثاني. ناصر بن عبد الله بن أحمد بن عبد الله المسند يقدم لنا طاعة هنا البروفيسور محمود الوهيبي بشعار ملك السيوف على ثاني الأسماء، على ثاني التحديات. المركز الثالث تصل في ثالث الأسماء هنا انتفاضة بشعار العطية. يتقدم هنا خليفة بن حمد بن خليفة. العطية على المركز الثالث. الشعار الفضالة مع المركز الرابع. الشاهينية مع المركز الرابع. صالح بن علي بن صالح الفضالة يتقدم مع رابع الأسماء. المركز الخامس متابعين الكرام تصل هنا أرصاد بشعار الجرحب محمد بن علي بن حسين. الجرحب يقدم لنا أرصاد على خامس الأسماء، على خامس التحديات. وأيضا تصل هنا بلا مع المركز السادس هنا بشعار ملك السيوف. يتقدم هنا محمود الوهيبي البروفيسور في التضمير. ولكن متابعين الكرام هنالك بن عنزان، هنالك انتفاضة مع المركز الأول. انتفاضة على أول الأسماء سالم بن عنزان بن خاتم آل عنزان النعيمي يتقدم هنا بالشعار البرشلوني. نتمنى التوفيق لجميع المشاركين، ولكن الفوز للمركز الأول. هنا انتفاضة مع المركز الأول. المركز الثاني طاعة على ثاني الأسماء بشعار المسند، بشعار ملك السيوف ناصر بن عبد الله بن أحمد بن عبد الله المسند يقدم لنا طاعة على ثاني الأسماء، على ثاني التحديات. المركز الثالث هنا في ثالث الأسماء. هنا المركز الثالث انتفاضة مع المركز الثالث. خليفة بن حمد بن خليفة العطية يقدم لنا انتفاضة على ثالث الأسماء. المركز الرابع وصلت الشاهينية صالح بن علي بن صالح الفضالة يتقدم في هذه اللحظات في شوط العمانيات. أرصاد مع المركز الخامس. أرصاد الجرحب يتقدم هنا على خامس الأسماء، على خامس التحديات. ولكن انفردت انتفاضة هنا بالشعار البرشلوني. يتقدم مع المركز الأول
الأول 2 كيلومترات ما تبقى عن خط النهاية، وانتفاضة مع المركز الأول، انتفاضة مع البداية بالشعار البرشلوني. سالم بن عنزان بن خاتم آل عنزان النعيمي يقدم لنا انتفاضة في شوط العمانيات، شوط المرسيدس. هنا انتفاضة ولكن طاعة مع المركز الثاني، طاعة على ثاني الأسماء. ناصر بن عبد الله بن أحمد بن عبد الله المسند يتقدم مع طاعة. البروفيسور محمود الوهيبي، محمود الإنجازات، محمود السيوف يتقدم مع المركز الثاني. المركز الثالث المغامر يا المغامر، المغامر يا المغامر، لا بد من المغامرة، لا بد من المغامرة. هنا على ثاني الأسماء 1500 1500 100 على 100 يا المغامر، 100 على 100. هنا انتفاضة مع المركز الثاني، ولكن الفضالة يصل مع الشاهينية. صالح بن علي بن صالح الفضالة يتقدم ويأتي على ثالث الأسماء، يغير إلى المركز الثاني وفي طريقه إلى المرسيدس، إلى المرسيدس. ولكن الشعار البرشلوني، الشعار البرشلوني، الشعار البرشلوني يتقدم مع انتفاضة، يتقدم بن عنزان مع انتفاضة مع شوط المرسيدس. هنا انتفاضة الكيلو الأخير، الكيلو الخطير، الكيلو المثير. وصلت الشاهينية، وصل شعار الفضالة، يتقدم مع المركز الثاني باحثا عن المرسيدس، باحثا عن الناموس، باحثا عن الزعفران. ولكن انتفاضة، انتفاضة مع المركز الأول، مع البداية، مع المرسيدس، مع المرسيدس. هنا شعار، هنا شعار سالم بن عنزان بن خاتم آل عنزان النعيمي. ولكن الفضالة واصل مع المركز الثاني. الشاهينية صالح بن علي بن صالح الفضالة. بن عنزان يغادر مع المرسيدس، بن عنزان يغادر مع الناموس، بن عنزان يغادر مع الانتصار. سلام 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 سلام. انتفاضة، انتفاضة، انتفاضة. شوط العمانيات، المرسيدس مع الشعار البرشلوني، المرسيدس معك يا النعيمي. سلام يا انتفاضة، سلام سلام يا البرشلوني، سلام يا البرشلوني. يغادر، يغادر بالمرسيدس، يغادر بشوط العمانيات، شوط العمانيات مع شعار بن عنزان، مع شعار بن عنزان، مع شعار البرشلوني، مع انتفاضة. هنا سالم بن عنزان بن خاتم آل عنزان النعيمي من قدم لنا هنا انتفاضة في شوط المرسيدس، شوط العمانيات. يغادر مع انتفاضة ومع الشعار البرشلوني. تهانينا والناموس المركز الثاني. الشاهينية صالح بن علي بن صالح الفضالة المركز الثالث. هنا انتفاضة خليفة بن حمد بن خليفة العطية المركز الرابع. المركز الرابع بلا بلا ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند المركز الخامس. المركز الخامس فخر هجن التحدي. إذا متابعينا مشاهدينا الكرام شاهدنا شعار، الشعار البرشلوني، شعار بن عنزان سالم بن عنزان بن خاتم آل عنزان النعيمي من قدم لنا انتفاضة في هذا الشوط. واختطفت شوط العمانيات والمرسيدس مع بن عنزان. التوقيت الزمني 12 دقيقة 50 ثانية 78 جزء من الثانية. تهانينا والناموس المركز الثاني. المركز الثاني الشاهينية صالح بن علي بن صالح الفضالة 12 دقيقة 52 ثانية 69 جزء من الثانية. تهانينا والناموس المركز الثالث. وصلت انتفاضة خليفة بن حمد بن خليفة العطية 12 دقيقة 53 ثانية 19 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله نبدأ وبه نستعين. مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان، أسعد الله مساءكم بكل خير وبركة. نرحب بكم في هذه الأمسية الرياضية في منافسات هذا المساء ضمن هذا المهرجان السنوي لسباقات الهجن العربية الأصيلة على سيف صاحب السمو الأمير الوالد الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني يحفظه الله ويرعاه.
تنطلق تحديات ومنافسات هذا المساء لأشواط الكبار، لأشواط الزمول والحيل. تابعنا الرموز، رموز الإنتاج، وأتى التأثير منتزعة الشلفة، شلف الإنتاج مهدية سعيد بن محمد بن زايد المطوع الخيارين، ناموس الإنتاج وناموس الشلفة في هذا المساء. وأتى موفق مروح لينتزع خنجر الزمول. الثانية لعبد المحسن بن عبد الهادي بن ذروة البريدي، وأتت انتفاضة بشعار بن عنزان خاطفة شوط العمانيات. نهني سالم بن عنزان بن خاتم العنزان النعيمي. هكذا تكون الانطلاقات، وينطلق رابع الأشواط شوط العمانيات. شافروليه تاهو ستيشن في الانتظار للفائز بالمركز الأول. نتابع هذه الأسماء، نتابع هذه الشعارات المتواجدة هنا على أرضية ميدان الشحانية. أبدأ بالبداية وأتابع أول المراكز مع شاهين عجيان بن صالح بن بريك بن عجيان المجدور يتقدم هنا في شوط العمانيات، بينما أتابع وصل دابغ بشعار السندباد القادم مع ثاني المراكز. صالح بن حمد القمرة يتقدم بدابغ، بينما أتابع ثالث المراكز هنا القادم صوغان. مرحبا بصوغان، عبد الهادي بن علي بن مانع العجمي القادم من ميدان الشهيد بدولة الكويت. ترحيبنا دائما بالأشقاء، بكل الحاضرين، بكل أبناء الخليج المتواجدين هنا على أرضية ميدان الشحانية. بينما أتابع رابع الأسماء القادم، وصل حليتان قادم بشعار ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند، يتقدم في هذه اللحظات مع رابع المراكز. خامس الأسماء، أتابع مشاهدينا الكرام هناك الأسماء، هناك التحديات، والقادم هناك. أتابع الوصول، أتابع التحدي، وهذا الفارق الكبير ما بين المراكز الأربعة الأولى. وهناك خامسا، أتابع خامس المراكز في هذه اللحظات. وصول مشاهدينا الكرام من شاهين، هناك القادم مع بشعار علي بن حمد بن عبد الله آل بريد المري يتقدم مع خامس المراكز. هذه الأسماء مشاهدينا الكرام الخمس الأولى المنطلقة في هذا الشوط، شوط العمانيات، ولكن الأسماء قادمة، شعارات أيضا مميزة حاضرة، شعارات يا أبناء القبائل المتواجدة هنا على أرضية ميدان الشحانية. القادم سراب سلطان بن شافي بن حمود العجمي يتقدم ويغير إلى خامس المراكز. الله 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 يا هذه الأسماء. ولكن أعود مع شاهين هناك على الصدارة، على البداية عجيان بن صالح بن بريك بن عجيان المجدور يتقدم الجموع هنا في القيادة، في الصدارة، في المسار الأول. شاهين المجدور هنا في شوط العمانيات، ولكن أتابع دابغ القادم مع ثاني المراكز بشعار صالح بن حمد القمرة يتقدم مع ثاني المراكز. بينما أتابع ثالث الأسماء، وصل صوغان عبد الهادي بن علي بن مانع العجمي هنا يصل شعار بودواس يتقدم مع ثالث المراكز. بينما أتابع هناك الأسماء، ولكن الأسماء المتقدمة ثلاثية تصنع هذا الفارق الكبير مشاهدين الكرام ما بينها وما بين بقية المراكز. هناك حليتان مع رابع المراكز لناصر بن عبد الله بن احمد المسند مع رابع المراكز. خامس الاسماء وتابع وصول من سراب سلطان بن شافي بن حمود العجمي يتقدم مع خامس المراكز، والاسماء قادمه. وتابع ايضا وصول
من شاهين راشد بن حمد بن جار الله المري. أبناء الكويت مشاركين بثلاثة أسماء في هذا الشوط في حضور مميز في تحدي هنا على أرضية ميدان الشحانية، ولكن المجدور هناك يقدم شعاره، يقدم شاهين على المركز الأول على البداية والصدارة. ركز وتابع هناك، وصل شعار بودواس القادم مع ثاني المراكز صوغان عبد الهادي بن علي بن مانع العجمي يغير إلى ثاني المراكز. انتصفت المسافة 4 كيلومترات تبقت عن النهاية في هذه المسيرة في هذا التحدي، ولكن هنا دابغ مع ثالث المراكز صالح بن حمد القمرة يصل مع ثالث المراكز. يتابع الموقف محمداني، يتابع أيضا شعار السندباد المتواجد مع ثالث المراكز، بينما أتابع هناك رابع الأسماء، أتابع التغيير. وصلت الشعارات، الكل قادم في هذه اللحظات. أتابع الوصول، مرحبا بسراب يغير إلى رابع المراكز. سلطان بن شافي بن حمود العجمي يتقدم في هذه اللحظات مع رابع المراكز. وهناك شاهين راشد بن حمد بن جار الله المري قادم مع خامس المراكز. مع خامس المراكز شاهين يتقدمون ابناء الكويت مع رابع وخامس المراكز. الله الله، حليتان هناك من الجانب الاخر قادم بشعار المسند. الله يا الاسماء، الله يا التحديات مشاهدينا الكرام في شوط العمانيات. ولكن اعود هناك مع البدايه، اعود مع شاهين خطير. شاهين المجدور يتقدم هناك مع البداية والصدارة. عجيان بن صالح بن بريك بن عجيان المجدور صاحب عوايد صاحب إنجازات. شاهين هناك على الصدارة، اسم خطير. تابعوا هذا الاسم، تابعوا هذا الاسم، هو الأقرب إلى هذه اللحظات، هو الأقرب إلى الفوز إلى الناموس. ولكن أتابع هناك وصل صوغان مع ثاني المراكز لعبد الهادي بن علي بن مانع العجمي يصل مع ثاني المراكز. وهناك شعار القمرة يتقدم مع دابغ صالح بن حمد القمرة قادم في هذه اللحظات، يقدم دابغ. بينما أتابع رابع الأسماء هنا العجمي قادم يتقدم في هذه اللحظات من خلال تواجد سراب سلطان بن شافي بن حمود العجمي. الله الله الله، شاهين راشد بن حمد بن جار الله المري. وهناك من الجانب الاخر حليتان، يعود حليتان ناصر بن عبد الله بن احمد المسند. والشعار الشعار البرشلوني قادم في هذه اللحظات. النادر يصل هنا شعار انتفاضه، شعار انتفاضه. الله يا بن عنزان، خطير بن عنزان يعشق هذه الاشواط، يعشق اشواط العمانيات. الله يا بن عنزان قادم في هذه اللحظات. وصل الوسمي، وصل الوسمي القادم في هذه اللحظات. وصل الوسمي سعيد بن محمد بن زايد المطوع الخيارين. الله، شعار الرمز، شعار الشلفة، الله شعار تأثير. وصل في هذه اللحظات يشكل الخطر. وصلت إلى أسماء مشاهدين الكرام. بدأنا بالاقتراب 2 كيلومترات، ما تبقى عن النهاية، ما تبقى عن ناموس هذا الشوط. الله يكون في عونك، الله يكون في عونك يا المجدور. هناك على الصدارة مع شاهين يراقب الأسماء، يراقب الشعارات القادمة. ولكن شاهين صامد، شاهين صامد. عجيان بن صالح بن بريك بن عجيان المجدور، دير بالك. نتابع القدوم صوغان عبد الهادي بن علي بن مانع العجمي. وهناك الوصول، عاد هناك حليتان ناصر بن عبد
الله بن أحمد المسند قادم، وشعار الخيارين قادم في هذه اللحظات. يقدم الوسمي سعيد بن محمد بن زايد. الخيارين يصل مع رابع المراكز وخامس الأسماء النادر سعد بن عنزان الخاتم العنزان النعيمي. الله يا الأسماء، الله يا التحديات. وين الناموس مع المجدور الله شاهين على الصدارة. عجيان بن صالح بن بريك بن عجيان المجدور يغادر إلى هذه اللحظات، يغادر بناموس هذا الشوط، ولكن الله أبو دواس قادم مع صوغان، ولكن بن عنزان يريد أن يكرر الإنجاز. قادم النادر سعد بن عنزان الخاتم العنزان النعيمي يخترق الصفوف. القادم في هذه اللحظات الله يا النادر قادم بن عنزان، ولكن بن عجيان هناك على الصدارة على مقدمة الشوط مع الحزام الأخضر. اقتربنا من الحزام الأخضر. المجدور مع الناموس مع الانتصار، والنادر قادم الله. الخيارين مع الوسمي هناك أيضا قادم في ثالث المراكز. اشتدت المنافسة، ولكن شاهين الله يا المجدور على الصدارة. صدارة منذ البداية مع شاهين، ولكن الله النادر. وهناك الخيارين قادم مع الوسمي، ولكن شاهين على الصدارة. شوط العمانيات مع شاهين. عجيان بن صالح بن بريك بن عجيان المجدور مع صيحات الجماهير مع الفوز والانتصار. الله العمانيات الزمول في هذا الشوط. الله المجدور قام الشوط راس وانهى هذا الشوط راس. مرشح قوي، تهانينا والناموس واسعد الله مساك المجدور على هذا الفوز والانتصار. تهانينا لعجيان بن صالح بن بريك بن عجيان المجدور. ثاني المراكز وصل مشاهدينا الكرام الوسمي سعيد بن محمد بن زايد الخيارين. ثالث المراكز كان الوصول من النادر سعد بن عنزان بن خاتم العنزان النعيمي. ورابع المراكز وصل مشاهدينا الكرام نسناس محمد بن ناصر بن شافي القحطاني. وخامس المراكز وصل صغال لعبد الهادي بن علي بن مانع العجمي. هكذا كانت النتيجة مشاهدينا الكرام. تابعنا شوط العمانيات، واستطاع شعار المجدور أن يحافظ على هذه الصدارة وأن يقدم لنا شاهين بانتصار مميز وممتاز. هنا شاهين ولحظة وصوله 13 دقيقة 5 ثواني 92 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لعجيان بن صالح بن بريك بن عجيان المجدور على فوز شاهين وانتزاع ناموس زمول العمانيات. ثاني المراكز وصل النادر مشاهدينا الكرام. نتابع هنا لحظات الوصول مع ثاني المراكز. كان الوصول من الوسمي سعيد بن محمد بن زايد الخيارين، من قدم لنا الوسمي 13 دقيقة 9 ثواني 98 جزء من الثانية. تهانينا والناموس للخيارين على حصول الوسمي على المركز الثاني. ثالث المراكز وصل النادر ب 13 دقيقة 11 ثانية 22 جزء من الثانية. الثانية لسعد بن عنزان بن خاتم العنزان النعيمي. تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا مستمعينا الافاضل، احييكم بتحيه الاسلام الخالده. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. رحب بكم، اجمل ترحيب بانطلاقات وتحديات هذا المساء المميز بانطلاقه الشوط الخامس لفئه الحيل. ينطلق من مسافه 8 كيلومترات الرحله المتواصله مع هذه الشعارات المميزه التي تنطلق باحثه عن هذا الناموس المميز والثمين في هذا المهرجان الكبير.
خير 10 أيام مهرجان الأمير الوالد حفظه الله ورعاه من كل سوء ومكروه. هناك سيارة رصدت لصاحبة المركز الأول تنتظر إحدى هذه الأسماء والشعارات المتواجدة الباحثة عن الناموس، الباحثة عن هذا الانتصار المميز. 10 أيام من الحماس والقوة، من الإثارة في هذا العالم الساحر. نتابع شعارات العمالقة، شعارات الكبار المتواجدين في هذه المنافسة. نبدأ بعد المراكز ومع الصدارة مباشرة. أول الأسماء تتواجد شواهين بشعار محمد بن ناصر بن شافي القحطاني يشارك في هذا التحدي الكبير، متواجد مع البداية على المركز الأول، بينما المركز الثاني أتابع القادمة والحاضرة هنا عفارم لناصر بن عبد الله بن أحمد المسند يتواجد مع عفارم مشاركا في هذا التحدي بمتابعة البروفيسور محمود بن محمد بن سالم الوهيبي. يتابع عفارم على المركز الثاني تتسلل بدورها إلى المركز الأول، بينما المركز الثالث القادمة هنا والحاضرة هنا الدوحة مع بشعار البرنس محمد بن طالب بن عقيل يتواجد مشاركا في هذا التحدي على المركز الثالث. المركز الرابع القادمة هنا الهنوف خليفة بن حمد بن خليفة العطية مشاركا في هذه المنافسة بتحديات الهنوف على المركز الرابع. المركز الخامس أتابع الأسماء والشعارات المتواجدة. الشعار بوثلاب يتواجد مشاركا مع تحديات وانطلاقة وزن. ثلاب بن راشد بن ثلاب بن جليميد الهاجري مشاركا في هذا التحدي مع وزن التي تتسلل من المركز الخامس إلى المركز الرابع. هذه نتيجة للخمس المراكز الأولى، للخمس الأسماء المميزة التي سيطرت وجاءت بدائرة النداء والإذاعة بأول نداء. دمت على مسامعكم بالوفاء والتمام مع هذا التحدي، مع هذا المسار المميز والجميل، مع هذه الشعارات الكبيرة الحاضرة والمتواجدة في هذه المنافسات المميزة ضمن فعاليات هذا المهرجان الكبير، مهرجان الأمير الوالد. نتابع ونستمتع بحضور هذه الشعارات الكبيرة وبحضور الكبار في هذا المساء. نتابع الأسماء، نتابع التحدي، ونتابع تألق والإبداع هذه الأسماء الكبيرة والنوعيات الفريدة المتواجدة في هذا العالم الساحر. نعود مباشرة مع البداية ومع مقدمة الشوط. شواهين ما زالت مع البداية ومع القيادة والريادة. محمد بن ناصر بن شافي القحطاني مشاركا في مسار هذا الشوط، أحد الشباب المميزين الحاضرين دائما المتواجدين في هذه المنافسات، غادمين من أجل خطف النواميس. بينما المركز الثاني أتابع شعار ملك السيوف ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند بحضوره المميز في هذا المساء، يتقدم متابعا مراقبا لأحداث هذا الشوط ومراقبا لعفارم التي تنطلق مع المرتبة الثانية بمتابعة محمود بن محمد بن سالم الوهيبي الذي يتابع عفارم على المركز الثاني. نتابع المركز الثالث القادمة هنا الدوحة بشعار محمد بن طالب بن عقيل يتواجد في هذا التحدي، يتواجد بمشاركة الدوحة على المركز الثالث، أحد الأسماء القوية والمرشحة لانتزاع ناموس هذا الشوط. تأتي مباشرة في موقع التحدي والمنافسة. المركز الرابع ننتقل مباشرة، وصلت أحد أوراق المسند الرابحة، وصل مع الدعم لكي يواصل في هذا التحدي الكبير. دعم على المركز الرابع ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند يتواجد بتواجد دعم على المركز الرابع. المركز الخامس وزن بوثلاب مشاركة ومتواجدة في هذا المسار المميز. ثلاب بن راشد بن ثلاب بن جليميد الهاجري يقدم لنا وزن على المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا مستمعين الأفاضل للخمس المراكز الأولى المسيطرة على دائرة الصراع والنزاع من أجل الناموس ومن أجل الانتصار في هذا المسار المميز. 4 و5 مراكز تتنافس في هذا التحدي الكبير، و4 كيلومترات راحت قطعناها ومتبقية نفسها في هذا التحدي الكبير
عن السيارة وعن الانتصار وعن الناموس. نتابع الأسماء ونتابع شعارات الكبار في هذه الأمسية التراثية المميزة. تابعنا شعارات العمالقة، تابعنا الأسماء الكبيرة التي لها صولات وجولات في هذا العالم الساحر، في هذه الرياضة العريقة، رياضة الآباء والأجداد، رياضة سباقات اللجنة العربية الأصيلة. ولكن نتابع هذه اللقطات الجميلة مشاهدينا مستمعين الأفاضل على قناة الريان الناقلة لهذا المهرجان، ومخرجنا أحمد الحمادي الذي يقدم لنا هذه اللقطات المميزة، هذه اللقطات الجميلة لكي ينقل لنا هذا المهرجان بأفضل صورة للمشاهدين ولمحبي وعاشقي هذه الرياضة الكبيرة والعريقة. ولكن نتابع مجريات هذا الشوط، نتابع شواهين القحطاني ما زالت في القيادة والريادة، محمد بن ناصر بن شافي القحطاني. ولكن الدوحة قادمة وحاضرة بهذه المنافسة بشعار البرنس. يتواجد متابعا للدوحة على المركز الثاني، تسللت الدوحة إلى المركز الأول، تمهد الطريق نحو الانتصار، نحو الإنجاز بشعار محمد بن طالب بن عقيل. يتواجد مع الدوحة شواهين على المركز الثاني، ولكن عفارم على المركز الثالث بشعار ملك السيوف ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند، والبروفيسور محمود بن محمد بن سالم الوهيبي في المتابعة والتضمير. يتابع عفارم على المركز الثالث، يقدم لنا أحد أوراقه المميزة هنا تحتل المرتبة الثالثة، تواصل مسيرة الضغط على المقدمة. بينما المركز الرابع أتابع هناك الأسماء، أتأخر قليلا لكي يتابع الشعارات والنجوم الحاضرة والمتواجدة في هذه المنافسة. دعم على المركز الرابع، حاضرة ومتواجدة أيضا بشعار ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند ومحمود. يتابع هذا التحدي، يتابع عفارم ويتابع دعم على المركز الثالث والرابع. المركز الخامس أرى هنا في هذه اللحظات، أرى الشعارات الكبيرة بدأت تقترب بهذه اللحظات، وبروق أول القادمات، أول الحاضرات، أول الواصلات إلى المنافسة. قادمة بروق لهجن التحدي، حاضرة ومتواجدة في هذا المسار المميز. هذا ندانا مشاهدينا مستمعين الكرام، والنتيجة للخمس المراكز الأولى التي تسيطر وتنطلق في موقع التحدي والمنافسة في هذا المسار المميز والجميل. نتابع شعارات العمالقة، نتابع هذه الأسماء الكبيرة والنجوم الساطعة في هذه الأمسية التراثية الجميلة. تابعنا التحدي ونتابع هنا هذه الشعارات المميزة الباحثة عن هذا الإنجاز، الباحثة عن ناموس ونقطة ثمينة في هذا المهرجان الكبير والمميز. ولكن نعود مع الصدارة، نعود مع الشعار بن عقيل ما زال في مقدمة هذا الشوط. الدوحة على البداية، محمد بن طالب بن عقيل النابت هنا يتقدم مشاركا، ينطلق مع القيادة، والريادة كيلوين يا مضمرين هي من تفصلنا عن ناموس هذا الشوط. عفارم المسند على المركز الثاني، ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند بحضوره المميز في هذا المساء. يتابع عفارم على المركز الثاني، وثالثا شواهين القحطاني ما زالت في صلب المنافسة، تتقدم على المركز الثالث بقيادة محمد بن ناصر بن شافي القحطاني. والمركز الرابع وصل الدعم لكي تقدم الدعم والمساندة إلى عفارم حاملة للشعار، شعار الخور، وناصر بن عبد الله بن أحمد المسند في المتابعة في هذا التحدي. يتابع دعم وعفارم. المركز الخامس نتابع هذا التحدي، نتابع هذا المسار. بروق يا بروق، حاضرة بروق وشعار هجن التحدي. بدأت تقترب من المنافسة، بدأت تقترب من هذا الصراع والنزاع من أجل الناموس ومن أجل الانتصار. ولكن القحطاني تسلل وعاد إلى الصدارة مباشرة، واستعاد الحقوق المنهوبة من الدوحة ومن عفارم. هنا انطلاقة شواهين، محمد بن ناصر بن شافي القحطاني يسير بخطى ثابتة نحو الإنجاز، نحو الانتصار المشرف، نحو اقتناص ناموس هذا الشوط والسيارة التي تنتظر عند خط النهاية. شواهين مع البداية، الدوحة على المركز الثاني، الكيلومتر الأخير، الكيلومتر الخطير. ولكن دعم هنا قادمة
القادمة بشعار ملك السيوف ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند يتقدم مشاركا مع دعم ومحمود بن محمد بن سالم الوهيبي متابعا لدعم على المركز الثاني. ثالثا الدوحة محمد بن طالب بن عقيل. رابعا عفارم للانير ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. خامسا بروق لهجر التحدي. ولكن نعود مع البداية صراع المقدمة، صراع الكبار في هذا المسار. شواهين على البداية، شواهين القحطاني دعم المسند على المركز الثاني. ما زالت تواصل مسيرة الضغط على المقدمة وعلى التحدي. الدوحة على المركز الثالث بقيادة محمد بن طالب بن عقيل. ورابعا عفارم المسند هنا يقدم لنا ورقتين رابحتين يطلق بهم هنا في هذا الانطلاق. دعم هنا على البداية، تسلل الدعم. شواهين على المركز الثاني. الدوحة عفارم منافسة مع اللحظات الأخيرة. الله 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 الله، دعم وعفارم شواهين والدوحة اللحظات الأخيرة. المسند بن عقيل القحطاني اللحظات الخطيرة. الله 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 الله، دعم والدوحة، ولكن دعم تحقق هذا الإنجاز. تهانينا والناموس لملك السيوف ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند على فوز دعم وتحقيقه للإنجاز. وتهانينا للبروفيسور محمود بن محمد بن سالم الوهيبي الذي تابع دعم حقيقة هذا الانتصار. المركز الثاني وصلت الدوحة لمحمد بن طالب بن عقيل. المركز الثالث عفارم لناصر بن عبد الله بن احمد المسند. المركز الرابع شواهين محمد بن ناصر بن شافي القحطاني. المركز الخامس بروق لهجن التحدي. هكذا مشاهدينا الكرام مستمعينا الافاضل تابعتم معنا المنافسة والتحدي في هذا المسار المميز، في هذه الأمسية التراثية المميزة. جاء الدعم بنجوميتها لكي تحقق هذا الانتصار. 12 دقيقة 50 ثانية 8 أجزاء من الثانية. تهاني والناموس لناصر بن عبد الله بن أحمد المسند على فوز دعم وتحقيق للإنجاز. وتهانينا للبروفيسور محمود بن محمد بن سالم الوهيبي الذي غاد دعم حقيقة هذا الانتصار. المركز الثاني الدوحة 12 دقيقة 50 ثانية 84 جزءا من الثانية. تهاني والناموس لمحمد بن طالب بن عقيل على فوز الدوحة في المركز الثاني. المركز الثالث عفارم 12 دقيقة 50 ثانية 88 جزءا من الثانية. تهاني والناموس أيضا لملك السيوف ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند على فوز عفارم في المركز الثالث. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. الرحمن الرحيم. بسم الله نبدأ وعليه نتوكل، ومنه دائما وأبدا نطلب السداد والتوفيق يا رب العالمين. حفلنا الكريم نرحب بكم أجمعين. نحن في يومنا العاشر من فعاليات هذا المهرجان السنوي المقام على سيف صاحب السمو الأمير الوالد الشيخ حمد بن خليفة الثاني حفظه الله ورعاه من كل شر ومكروه. لنبدأ مع مسيرة الكبار وتحديات الكبار وانطلاقة شوطنا السادس من منافسات هذه الفترة المسائية المخصصة للحيل والزمول، مع منافسات وتحديات مسافة 8 كيلومترات. وهذه الانطلاقة المخصصة للزمول وهدير الزمول الحاضرة والباحثة عن السيارة. كما نذكر وننوه بأن التتويج للفائزين في أشواط الرموز لهذا المساء عليهم التوجه بعد ختام أشواط هذا المساء وهو شوطنا العاشر إلى مبنى 8 كيلومترات لاستلام الرموز. سعيد بن محمد بن زايد الخيارين مالك تاثير خاطفة الشلفة للحيل للإنتاج والمنتجين، وعبد المحسن بن عبد الهادي بن ذروة البريدي مالك مروح خاطف الخنجر في شوط الزمول للإنتاج والمنتجين. لنبدأ معكم وبحضراتكم ومع منافسة وتحديات شوطنا السادس المليء بالحماس بالتحديات بالانطلاقات. لنبدأ مع مسيرة ورواية تفصيلية للأسماء الخمسة الأولى المتقدمة
المقدمة والمتواجدة. أول المراكز يتواجد الرماس على المركز الأول، يبال رمسة الليلة مع السيارة مع الناموس. يحمل لنا الرماس شعار حجن السيلية من تمتلك الرماس. المركز الثاني التقدم من مبلش على المركز الثاني لخالد بن حمد بن عبد الله الزعبي مقدما لنا شعاره، لكنني ارى ثاني المراكز ينخطف من قبل شيلي عبد الله بن ابراهيم بن راشد بن محسن المري، يتقدم شعاره نحو المركز الثاني لياتي الزعبي ثالثا. والمركز الرابع حامل الرقم 4 يتواجد مشرف من شرفنا بانطلاقته مع المركز الرابع، يحمل شعار ناصر بن عبد الله بن احمد بن عبد الله المسند. والمركز الخامس التقدم من الوسمي لبخيت بن محمد بن سالم بن خزينة المري. هذا هو النداء الأول للأسماء الخمسة الأولى المتقدمة والمتواجدة والمتنافسة في مسيرة وتحديات شوطنا المنطلق. لنعود بحضراتكم إلى البداية وإلى المقدمة ومع الصدارة لنتابع الرماس القائد والمسيطر مع المركز الأول. إذا مشاهدينا الكرام متابعينا الأعزاء، ننوه عناية السادة الحضور والمشاركة بأن مجلة الأبرقة يتم توزيعها الحين عند خط النهاية وعند خط البداية عند خط الانطلاق، والمجلة بها تغطية شاملة لهذا المهرجان، لمهرجان المؤسس ومهرجان مزاين قطر التي أقيمت خلال الفترة الماضية. إذا توزيع هذه المجلة عند خط البداية وعند أيضا استرت البداية. لنعود إلى مجريات شوطنا المنطلق، لنعود إلى المركز الأول، إلى الرماس الحاضر مع البداية الحامل لشعار حجن السيلية على المركز الأول. وعلى مقدمة هذا الشوط المملوكة هذه المؤسسة لعبد الله بن سعيد العيدة الداعم لهذا الشعار اللورد، من يقدم لنا النوعيات الفريدة النوعيات النادرة. قدم لنا في هذا الصباح 5 أسماء خاطفة 5 نقاط ليقدم لنا الرماس بحضوره المميز مع المركز الأول. المركز الثاني الاقتراب والتقدم من قبل شيل عبد الله بن إبراهيم بن راشد بن محسن المري، يتواجد من انطلاقة المركز الثاني. المركز الثالث دعونا نرى القادم مشرف يحمل شعار الأنيق ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند مع المركز الثالث. المركز الرابع الواصل بهذه اللحظات المتقدم راحي سالم بن بخيت بن راشد الفحيد المري، يتقدم شعاره لأول ندى بهذا الانطلاق الزاهي مع المركز الرابع ومع تجاوز لافتة 4 كيلومترات. 4 كيلومترات راحت وانقضت، باقي 4 كيلومترات عن اختطاف السيارة، عن اختطاف الناموس. المركز الرابع 5 الأسماء التقدم من مبلش لخالد بن حمد بن عبد الله الزعبي مقدما تحديات مبلش على المركز الخامس. وأيضا قدوم الأسماء والسيل الجارف من الزمول اللي وصلت بهذه اللحظات. شوفوا هذه اللقطة الجميلة مع أيضا التحام ومقدم هذه الهجن الحاضرة والمنطلقة. نناظر ونرى أيضا هذه الانطلاقة الجميلة من عدسات شاشة قناة الريان الفضائية ومن مخرجنا المميز الذي دائما وابدا يلتمس اللقطات الجميلة. وكم يا أهل التصميم، هذه لقطة جميلة للزمول الحاضرة، للزمول المنطلقة، للزمول المندفعة نحو اختطاف السيارة. أحمد الحمادي دائما وابدا يلتمس اللقطات الجميلة لأيضا يستمتع المتابع والمشاهد لهذه الرياضة ولهذا الموروث الشعبي، تراث الآباء والأجداد، رياضة الحاضر والماضي. هذا الموروث الذي نتابعه بتحديات مع انطلاقات الكبار وتحديات الكبار. نرى ونتابع المقدمة والصدارة، بدأت الأمور تتغير
تتغير الأمور، تسحب البساط من تحت خف الرماس ليبدأ الانطلاق من قبل شاهين على المركز الأول عبد الله بن إبراهيم بن راشد بن محسن المري، لكن عاد الرماس قلت لكم الليلة عنده رمسة مع البداية، عنده رمسة مع المقدمة مع الصدارة مع المركز الأول، عنده رمسة حلوة جميلة وأمسية مميزة مع المركز الأول، معانقا للناموس حتى هذه اللحظات، مقتربا نحو اختطاف السيارة. أيضا حجن السيلية تمتلك الرماس الحاضر على المركز الأول. المركز الثاني يحضر معنا الدولي، وصل الدولي لأول ندى حاملا للرقم 1 متواجدا يبحث هذا الدولي عن المركز الأول. سعد بن حمد بن محمد القحطاني من يمتلك الدولي. المركز الثالث التقدم من قبل مشرف على المركز الثالث. اللانيق يقدم لنا تحديات هذا الشعار ناصر بن عبد الله بن أحمد بن عبد الله المسند. المركز الرابع عاد مشاهدينا الكرام شاهين، عاد للمنافسة عبد الله بن إبراهيم بن راشد بن محسن المري بن انديل يقدم لنا تحديات شعاره. المركز الخامس التقدم من المتحد، وصل المتحد لأول ندى، وصل ليتحد قواه نحو التحديات نحو الانطلاقات لعبد الله بن محمد بن راشد آل زبدان المري. الزبداني وصل ليكون كينجا لهذا الميدان بتحديات شعاره وبتحديات المتحد من يعلن التواجد والحضور مع دائرة الأسماء المذاعة. خلف النداء هنالك اسم غادم ذيبان اللي وصل بهذه اللحظات مكشرا بأنيابه لعبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية. وصل لينطلق منافسا للأسماء، منافسا للانطلاق الجميل ليكون من الأسماء الخطيرة القادمة بهذه اللحظات. نعود إلى المركز الأول، نعود إلى البداية. GMCU كين ستيشن هي جائزة هذا الشوط. الرماس هجن السيلية مع المركز الأول مع البداية ومع الانطلاق الجميل ليكون للرماس الحضور المميز. لكن أين أنت يا المركز الثاني؟ أعطوني رقم الثاني. الدولي يحضر على المركز الثاني، يحمل الرقم 1 سعد بن حمد بن محمد بن حمد القحطاني يود أن يظفر بالرقم 1 بالمركز الأول 1500 متر. الثالث وصل مشاهدينا الكرام، تقدم المتحد عبد الله بن محمد بن راشد الزبداني المري. مشرف وصل مشاهدينا الكرام. شوط تغيير المراكز، لكن الرماس ما زال محافظ على مركزه حتى هذه اللحظات مع المركز الأول. اللانيق يصل مشاهدينا الكرام مع انطلاقة مشرف ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند على المركز الثاني. ملك السيوف الموسم الماضي ينطلق شعاره بهذه اللحظات لينافس الأسماء المتقدمة. الرماس مشرف الرماس القادم مشاهدينا الكرام المتحد، وكذلك الدولي المتحد مشرف الرماس لمن الرمسة في هذا الشوط مع تحديات الأسماء. شوط مليون بالحماس بقيادة الرماس على المركز الأول. يبحث الرماس عن الناموس. مشرف الرماس مشرف. اللحظات الحاسمة، اللحظات النهائية، تحليق مميز، إقلاع جميل، فطاحلة المضمرين. هجن السيلية، هجن ناصر بن عبد الله المسند في لقاء جميل. لكن المسند اللانيق ملك السيوف يقدم لنا مشرف اللي كيف بانتزاع السيارة، بانتزاع المركز الأول مع البداية مع المركز الأول. البروفيسور محمود الوحيبي من يتابع لنا انطلاقة البداية. اندفاعات مشرف خاطفا السيارة، لكن العطية قادم، ذيبان قادم، الأسماء قادمة، ولكن مشرف شرفنا بحضوره خاطفا السيارة متوجا بهذه الانطلاقة الثاني. والتبريكات لناصر بن عبد الله بن أحمد المسند وللبروفيسور محمود بن محمد الوحيبي من تابع مشرف خاطفا المركز الأول وخاطفا السيارة الثاني. والتبريكات المركز الثاني وصل ذيبان لعبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية المركز الثالث.
الدولي لسعد بن حمد القحطاني المركز الرابع. المتحد لعبد الله بن محمد بن راشد الزبدة المري. خامسا وصل الرماس لهجن السيلية. التهاني والتبريكات لجميع الأخوان الفائزين المتوجين بهذه الانطلاقة، والتهنئة نزفها للمسند مالك مشرف خاطفا سيارة هذا الشوط المتوج بهذه الانطلاقة المخصصة للزمول في شوطنا السادس. إذا مشاهدينا الكرام انطلق بهذه اللحظات شوطنا السابع لنتابع معكم منافسات وانطلاقة شوطنا الرابع لفئة الحيل. إذا التوقيت الزمني لشوطنا الماضي 13 دقيقة 2:44 جزء من الثانية. التهاني والتبريكات نزفها لناصر بن عبد الله بن أحمد المسند، والتهنئة لمحمود بن محمد الوهيبي على هذا الفوز المستحق. المركز الثاني وصل ذيبان 13 دقيقة 4 ثواني 92 جزء من الثانية. التهاني والتبريكات نزفها لعبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية على هذا الفوز المستحق. المركز الثالث كان الوصول مشاهدينا الكرام من قبل حامل الرقم 1 الدولي لسعد بن حمد القحطاني، من حظى على المركز الثالث في شوطنا الذي انقضى قبل قليل. توقيت الزمن 13 دقيقة 7 ثواني 55 جزء من الثانية. إذا التهاني والتبريكات لجميع الفائزين المتوجين بهذه الانطلاقة. هذه هي انطلاقة شوطنا السابع المخصص لفئة الحيل، وأيضا شوط جائزة السيارة. وأنقل الكلمة للزميل بسام الشمري. مشاهدينا الكرام مستمعينا الافاضل، وجدد لكم التحيه مره اخرى. شكرا للزميل الكربي بن جابر المري من تواصل معكم في الشوط الماضي. ننوه عنايه الساده الحضور والمشاركين بان مجله الابرقه يتم توزيعها الان عند خط الانطلاقه، والمجله بها تغطيه شامله لمهرجان المؤسس ومهرجان مزاين قطر الذي اقيم خلال الفتره الماضيه. ننوه عنايه الساده الحضور والمشاركين بأن مجلة الأبرقة يتم توزيعها الآن عند خط الانطلاقة، والمجلة بها تغطية شاملة لمهرجان المؤسس ومهرجان مزاين قطر الذي أقيم خلال الفترة الماضية. شوطنا السابع والزميل صالح الكربي له الكلمة، ولكم حسن الاستماع. شكرا بسام الشمري. مشاهدينا متابعينا الأعزاء، أسعد الله مساكم بكل خير ومحبة. تتواصل التحديات والإثارة على أرضية ميدان التحدي ميدان الشحانية في هذا المساء، وسن الحيل والزمول وشعارات أبناء الغبايل عبر هذا المهرجان، مهرجان الأمير الوالد. وعلى بركة الله ينطلق الشوط السابع الخاص للحيل من مسافة 8 كيلومترات، وجائزة هذا الشوط نيسان باترول ستيشن. نسير مع هذه الأسماء المنطلقة ومع هذه الشعارات المندفعة والباحثة عن الناموس. نسير ونبدأ بعد المراكز والبداية. ننطلق مع الصمود. هزاع بن عجلان بن مبارك المظفري الهاجري يقدم لنا الصمود على البداية وعلى أول الأسماء وأول الشعارات. ثاني المراكز وصلت القادمة والمنطلقة مع ثاني الانطلاقات. وصل شعار محمد بن راشد بن ثلاب بن جليميد الهاجري يقدم لنا ثمينة مع ثاني الأسماء. ثالث المراكز القادمة، ثالث الأسماء وصلت سنايد بشعار ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند يتقدم مع سنايد. رابع الأسماء السعدية بشعار علي بن حمد بن خليفة العطية. وخامس الأسماء الشايبة بشعار حمد بن مبارك بن محمد المري يتقدم مع خامس الأسماء وخامس الشعارات. هكذا هي النتيجة الأولى مشاهدينا متابعينا الأعزاء للخمسة المراكز المتقدمة والخمسة الشعارات المندفعة والمنطلقة. ونعود مع البداية. أول الأسماء الصمود هزاع بن عجلان بن مبارك المظهري الهاجري يقدم لنا الصمود وينطلق ويندفع أيضا الصمود مع البداية مع أول الأسماء. ثاني الانطلاقات ثمينة بشعار محمد بن راشد بن ثلاب بن جليميد الهاجري يقدم لنا ثمينة مع ثاني الأسماء وثاني التحديات. ثالث المراكز
سنايد بشعار ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند يتقدم مع ثالث الأسماء. رابع المراكز القادمة السعدية علي بن حمد بن خليفة العطية مع رابع المراكز ورابع الانطلاقات. خامس الأسماء القادمة الشايبة بشعار حمد بن مبارك بن محمد المري مع خامس الأسماء وخامس الشعارات. واختتم بها النداء للخمس المراكز المتقدمة والخمس الشعارات المندفعة، وهناك أسماء وشعارات لم يحن موعد دخولها إلى دائرة النداء والإذاعة. ونعود مع البداية، نعود إلى المقدمة. الصمود بشعار هزاع بن عجلان بن مبارك المظفري الهاجري يقدم لنا الصمود على البداية وعلى رأس حربة هذا الشوط. ثاني الانطلاقات وثاني الشعارات القادمة والمنطلقة ثمينة بشعار محمد بن راشد بن ثلاب بن جليميد الهاجري يتقدم شعار بو ثلاب مع ثاني الأسماء وثاني التحديات. ثالث المراكز شعار المسند يتقدم مع سنايد ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند مع ثالث الانطلاقات. رابع المراكز شعار الجريان يتقدم مع السعدية علي بن حمد بن خليفة العطية مع رابع الأسماء ورابع الشعارات. خامس المراكز الشايبة مع خامس الانطلاقات حمد بن مبارك بن محمد المري مع خامس الأسماء وخامس الشعارات. ها هي النتيجة. أرى أسماء وشعارات خلف دائرة النداء والإذاعة. أرى شعار بن هديبان وأيضا أرى شعار هجن التحدي قادمين من أجل الفوز ومن أجل الانتصار. ونعود مع البداية مشاهدينا متابعينا الأعزاء في كل مكان. 4 كيلومترات تنقضي ويتبقى لنا 4 كيلومترات أخيرة وخطيرة ما تفصلنا عن النيسان باترول ستيشن. نعود مع البداية مع أول الانطلاقات. الصمود هزاع بن عجلان بن مبارك المظفري الهاجري يقدم لنا الصمود من بداية الانطلاق حتى هذه اللحظات. ثاني الأسماء وثاني الشعارات ثمينة بشعار محمد بن راشد بن ثلاب بن جليميد الهاجري مع ثاني الأسماء وثاني الشعارات. ثالث المراكز الحذرة قادمة الحذرة. وصلوا أبناء الكويت أبناء ميدان الشهيد مع الحذرة. راشد بن حمد بن جار الله المري شعار بن هديبان يتقدم مع ثالث الأسماء وثالث الشعارات. رابع المراكز سنايد ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند يقدم لنا سنايد مع رابع المراكز. خامس الأسماء القادمة السعدية علي بن حمد بن خليفة العطية شعار الجريان مع خامس الأسماء المنعطف ما قبل الأخير. مشاهدينا متابعينا الأعزاء عبر قناة الريان الفضائية الناقلة لأحداث وتحديات ومنافسات هذا المهرجان مهرجان الأمير الوالد. نعود مع البداية مع أول الأسماء. الصمود تنطلق بشعار هزاع بن عجلان بن مبارك المظفري الهاجري يقدم لنا الصمود مع أول الأسماء. وعلى رأس حربة هذا الشوط ومسيطرة تمام السيطرة تنطلق بشعار هزاع بن عجلان بن مبارك المظفري الهاجري. ثاني الأسماء القادمة والمنطلقة ثمينة محمد بن راشد بن ثلاب بن جليميد الهاجري. وثالث الأسماء ثالث الانطلاقات الحذرة راشد بن حمد بن جار الله المري بن هديبان يتقدم مع ثالث الأسماء. رابع التحديات وصلت القادمة والمنطلقة سنايد ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند يتقدم مع سنايد. خامس الأسماء القادمة السعدية علي بن حمد بن خليفة العطية شعار الجريان. وراء الأسماء والشعارات قادمة من الخلف
قادمة من أجل الفوز ومن أجل الانتصار. الله الله الله، بدأت هجن التحدي تتسلل من مركز إلى مركز مع الشايبة، ولكن البداية والمقدمة الصمود الصمود الصمدية الصمود. هزاع بن عجلان بن مبارك المظفري الهاجري يقدم لنا الصمود مع البداية ومع أول الأسماء. ثاني الانطلاقات القادمة ثمينة مع ثاني الأسماء. ثمينة تتقدم بشعار محمد بن راشد بن ثلاب بن جليميد الهاجري مع ثاني التحديات. ثالث المراكز وصلت القادمة الحذرة راشد بن حمد بن جار الله المري بن هديبان يتقدم مع ثالث الأسماء. سنايد المسند ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند مع رابع المراكز. خامس الأسماء وصل شعار العطية يتقدم ويقدم لنا كتايب بشعار عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية، وأول نداء لكتايب مع خامس الأسماء. ولكن البداية والمقدمة الصمود مع أول الأسماء من بداية الانطلاق حتى هذه اللحظات. هزاع بن عجلان بن مبارك المظفري الهاجري يقدم لنا الصمود، لكن أبناء الكويت أبناء ميدان الشهيد الحذرة راشد بن حمد بن جار الله المري يتقدم مع الحذرة مع ثاني الأسماء. ثالث الانطلاقات سنايد ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند مع ثالث الأسماء. رابع المراكز كتايب القادمة كتايب عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية. الشايبة قادمة بشعار هجن التحدي. الله الله، ورا شعار السبيعي بدأ يتسلل من مركز إلى مركز مع حربة ويعلن الحرب. السبيعي مع حربة. الله الله، النيسان باترول ستيشن عند خط النهاية. بدأت الأسماء بالانطلاق والاندفاع نحو الفوز والانتصار ونحو النيسان. سنايد غيرت بشعار ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند يتقدم المسند مع البداية مع أول الأسماء. أبناء الكويت بن هديبان الكيلومتر الأخير الكيلو الخطير غيرت الحذرة وانطلقت الحذرة مع البداية بشعار راشد بن حمد بن جار الله المري. كتايب العطية قادمة مع ثالث الأسماء عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية. حربة السبيعي بدأت بالاندفاع والانطلاق. حربة أحمد بن علي بن راشد آل عبد الله السبيعي بدأ الانطلاق. الله الله الله، الأحسام الأخضر سنايد كتايب حربة المسند العطية السبيعي بن هديبان مع رابع الأسماء مع الحذرة. ولكن سنايد المسند ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند والسبيعي مع حربة أحمد بن علي بن راشد آل عبد الله السبيعي. أبناء الكويت من الجانب الآخر بن هديبان مع حربة أو مع الحذرة راشد بن حمد بن جار الله المري. انطلقوا أبناء الكويت إلى الفوز وإلى الانتصار مع الحذرة. مشكور يا ابن هديبان من يقدم لنا الحذرة راشد بن حمد بن جار الله المري. تهانينا والناموس من هذه اللحظات. وسلام ميدان الشهيد، سلام تهانينا والناموس لمالك الحذرة راشد بن حمد بن جار الله المري. ومشكور يا ابن هديبان من قدم لنا الحذرة. ثاني الأسماء وصلت سنايد بشعار ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. وثالث المراكز حربة أحمد بن علي بن راشد آل عبد الله السبيعي. ورابع المراكز كتايب عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية. وخامس الأسماء الشايبة هجن التحدي. مشاهدينا متابعينا الأعزاء، هكذا هي التحديات والمنافسة على أرضية ميدان التحدي ميدان الشحانية. تهانينا والناموس لمالك الحذرة راشد بن حمد بن جار الله المري. والتوقيت الزمني 12 دقيقة 49 ثانية و33 جزءا من الثانية. تهانينا والناموس لمالك الحذرة. ثاني الأسماء سنايد 12 دقيقة 50 ثانية و71 جزءا من الثانية. تهانينا والناموس لناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. وثالث المراكز حربة والتوقيت الزمني 12 دقيقة 51 ثانية و35 جزءا من الثانية. تهانينا والناموس لأحمد بن علي بن راشد آل عبد الله السبيعي. فتهانينا والناموس للجميع.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله نبدأ وعلى بركة الله نستعين. مشاهدينا الكرام، متابعينا في كل مكان، انطلق على بركة الله الشوط الثامن من أشواطنا في هذا المساء، شوط يخص الزمول والمسافة 8 كيلومترات، وجائزة هذا الشوط شيفرلي تاهو ستيشن مقدمة في هذا التحدي الجميل ضمن فعاليات مهرجان الأمير الوالد حفظه الله ورعاه. مستمرين مع هذه الإثارة والتحديات على أرضية ميدان الشحانية مع انطلاقات شعارات أبناء القبائل. كما نذكر أيضا الأخوة الفائزين في أشواط رموز هذه الليلة عليهم التواجد بعد نهاية شوط الختام لاستلام الرموز، رموز أشواط الإنتاج في هذه الليلة، عليهم التواجد بعد شوط الختام لاستلام رموزهم في هذه الليلة. يسير شوطنا الثامن بجديد التحدي والإثارة على أرضية الميدان، ونتابع مجريات الأمور مع المركز الأول والصدارة والبداية. مشاغب طلال بن سعيد بن مبارك بن نورة يقدم مشاغب على المركز الأول وصدارة هذا الشوط، بينما النقلة مع المركز الثاني. وتابع في ثاني المراكز شعار بن نايف يتواجد مع انطلاقة الباز. حمد بن عبد الهادي بن محمد بن نايف يقدم تحدياته من خلال مشاركة الباز، موقعه في المركز الثاني. وفي المركز الثالث من الجانب الآخر أو تابع التبر لصالح بن علي بن جابر المطوع المري، يقدم التبر على المركز الثالث في انطلاقة هذا الشوط. بينما على المركز الرابع في رابع المراكز نتابع هذه اللحظات تقدم مشاهدينا الأعزاء من متعب لراشد بن حمد بن جار الله المري، يقدم لنا متعب في المركز الرابع مع انطلاقة هذا الشوط. وفي المركز الخامس، خامس المراكز، يصل رعد في هذه اللحظات محمد بن عبد الله بن حمد الخليفة من يقدم انطلاقة رعد على المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام متابعينا الأفاضل على مسار شوطنا الثامن في أول ندى، ولكن هناك أيضا أسماء وشعارات مشاركة خلف دائرة الندى نتابعها من خلال هذه اللقطة الجميلة ومن خلال هذا النقل الحي والمباشر من قناة الريان الفضائية. نسير مع تحديات ثامن الأشواط شيفرلي تاهو ستيشن بانتظار الفائزين مع انطلاقة هذا الشوط مع تحديات هذا المسار الجميل ومدار 8 كيلومترات الذي يحمل لنا تحديات سن الحيل والزمول وانطلاقات جميلة على أرضية ميدان الشحانية، ميدان التحدي في مهرجان الأمير الوالد. نعود مباشرة لنتابع الصدارة، نتابع المقدمة والمركز الأول. لا زالت التحديات مع مشاغب في مقدمة هذا الشوط، العايدة ملكيته لطلال بن سعيد بن مبارك بن نورة المري من يقدم لنا انطلاقة مشاغب في المركز الأول والصدارة الأولى. ومن الجانب الآخر أو تابع التبر اللي على المركز الثاني في هذا الشوط أيضا مع هذا الانطلاق الجميل. تعود ملكيته لصالح بن علي بن جابر المطوع المري، وشعار بن نايف قادم على المركز الثالث في هذا الاندفاع مع الباز القادم بقوة في هذا الشوط. حمد بن عبد الهادي بن مبارك بن نايف يتقدم من خلال انطلاقة الباز. وفي المركز الرابع أو شاهد أيضا في هذه اللحظات انطلاق مع متعب راشد بن حمد بن جار الله المري. وصل بن هديبان بدأ يسير مع التحديات الأولى مع انطلاقة متعب. وفي المركز الخامس، المركز الخامس يتابع في هذه اللحظات تواجد مشاهدينا الأعزاء وانطلاق من جلمود. وصل لسالم بن صالح بن حمد بن مقارح، وصل بن مقارح مع انطلاقة جلمود على المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام مع ثاني ندى على مسار شوطنا الثامن من أشواط الخير والمحبة على أرضية ميدان الشحانية في هذه الأمسية التي تجمع أبناء دول مجلس التعاون الخليجي في منافسات كبيرة وتحديات مثيرة ضمن أيضا مهرجان الأمير الوالد حفظه الله ورعاه. نتابع هذا الشوط بجديد الإثارة والتحدي مع انطلاقات 8 كيلو مترات. عودة إلى البداية إلى مقدمة الشوط إلى المركز الأول والصدارة الأولى.
لنتابع مشاغب في المقدمة. لا زال من يقود هذه الأسماء مشاغب في مقدمة هذا الشوط. طلال بن سعيد بن مبارك بن نورة المري يقدم تحديات القمة من خلال اندفاعة مشاغب في المركز الأول والصدارة، ولكن من الجانب الآخر أو شاهد شعار بن هديبان الذي بدأ يتقدم بتحدياته مع انطلاقة متعب. راشد بن حمد بن جار الله المري يتقدم في هذه اللحظات ليعلن المنافسة مبكرا في مسار وانطلاقة هذا الشوط. وفي المركز الثالث شعار بن نايف القادم، شعار أيضا كبير يصل هنا مع التحديات والإثارة على أرضية الميدان مع الباز اللي مع المركز الثالث لحمد بن عبد الهادي بن مبارك بن نايف الهاجري يقدم تحدياته واندفاعات الباز في هذا المساء الجميل مع المركز الثالث. وفي المركز الرابع التبر من تراجع إلى رابع المراكز في هذا الشوط مع هذا الانطلاق الجميل. تعود ملكية التبر لصالح بن علي بن جابر المطوع المري يسير مع المركز الرابع مع انطلاقة التبر. وفي المركز الخامس خامس المراكز وشاهد الأسماء القادمة وشاهد الشعارات الواصلة في هذا الشوط. نتابع التقدم من أيضا والاندفاع من جلمود لسالم بن صالح بن حمد بن علي بن مقارح يصل مع شعاره الشطرنجي، بدأ يتقدم في هذا الأداء الجميل والاندفاع المتميز مع جلمود في المركز الخامس. ولكن شوف الشعارات القادمة، شوف الأسماء أيضا الواصلة والمشاركة في هذا الشوط في هذا التحدي في هذه المنافسات والتحديات الجميلة على ميدان الشحانية. شوف الأسماء القادمة، شعارات واصلة ومشاركة من خلال هذا النقل الجميل. نتابع لقطة على قناة الريان لنتابع ساحة 8 كيلومترات. شوف هذا المنظر الجميل على أرضية الميدان في هذه الساحة التراثية الرياضية المثيرة. الله الله الله، مشكور يا مخرجنا يلي تعطينا صورة جميلة. أحمد الحمادي يتابع معكم وينقل لكم صورة مميزة في هذه اللحظات من عمق الميدان لنشاهد هذا القدوم الجميل من الزمول والتي تحمل شعارات أبناء القبائل مشاركة في هذا الكرنفال السنوي على أرضية ميدان الشحانية لسباقات الهجن. نتابع إثارة ولا أجمل مشاركة هنا على أرضية الميدان، والجميع حضر ليكون أيضا على الموعد في مثل هذه الأشواط ليسجل بصمة مميزة هنا على أرضية ميدان الشحانية لسباقات الهجن. نعود إلى مشاغب وانطلاقات مشاغب في المركز الأول في الصدارة الأولى. هذا هو مشاغب في مقدمة الشوط. طلال بن سعيد بن مبارك بن نورة لا زال يقود الأسماء بن نورة مع مشاغب في المركز الأول في الصدارة والبداية، ولكن بن هديبان خطير يسير من الجانب الآخر. الله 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 الله، يطمع بالنقطة الثانية بن هديبان في هذا الملتقى الجميل. إذن في هذه اللحظات يغير إلى المقدمة متعب اللي غير مع الصدارة. راشد بن حمد بن جار الله المري ينتقل مباشرة إلى مقدمة الشوط في هذه اللحظات. وفي المركز الثالث لا زال التواجد من الباز بشعار بن نايفة حمد بن عبد الهادي بن محمد بن مبارك بن نايفة الهاجري من يقدم الباز على المركز الثالث. وفي المركز الرابع التبر على رابع المراكز لصالح بن علي بن جابر المطوع يتقدم مع المركز الرابع. وفي المركز الخامس وصل في هذه اللحظات رعد يتقدم مشاهدينا الأعزاء بشعار الخليفة. ينطلق في هذا الشوط محمد بن عبد الله بن حمد الخليفة يقدم تحدياته مع انطلاقة رعد في المركز الخامس والأسماء قادمة. شوف الشعارات التي بدأت تتقدم وبدأت تسرع نحو الخماسية مع الفايف ستار. الله الله الله، المنعطف ما قبل الأخير. ياهو شوط في هذه الأمسية. الله، السرعة بدأت تزيد والإثارة على أرضية الميدان. وبن هديبان روح عن الجميع مع انطلاقة متعب في مقدمة الشوط. راشد بن حمد بن جار الله المري، يا سلام على الأداء الجميل. والحمادي ياخذ لقطة لمتعب هناك مع هذا التحدي مع هذه الإثارة. شوف الانطلاق مع بن هديبان في مقدمة الشوط مع متعب في الصدارة. جاوز 2 كيلومترات متجها إلى تحديات الختام في هذا الشوط مع الإثارة. شوفرلي تاهو ستيشن ومادة الزعفراني بالانتظار
النهاية بن هديبان المركز الثاني في ثاني المراكز، أو تابع التقدم والانطلاق والتحدي من مشاغب لطلال بن سعيد بن مبارك بن نورة مع المركز الثاني. وفي المركز الثالث شعار بن نايفة يتقدم مع الباز حمد بن عبد الهادي بن محمد بن مبارك بن نايفة. أما في المركز الرابع في رابع المراكز يتابع التواجد من قابس، وهذا رعد حمد بن محمد بن حويل الغفراني المري له أول إذاعة في مسار الشوط. بدأ يتقدم الغفراني مع رعد على المركز الرابع. وفي المركز الخامس وصل في هذه اللحظات سياف حمد بن راشد بن شابل الزبداني المري يتقدم في هذه اللحظة مع انطلاقة سياف. عودة مع البداية، عودة مع المقدمة، مع الانعطاف الأخير يا بن هديبان. الله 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 على أداء المثير. تابع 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 هذه الانطلاقة، تابع هذا الأداء، وتابع هذا العرض الذاتي والتلقائي في مقدمة الشوط. يلا يا راعي متعب، حافظ على الصدارة. العصا في الابطان على صوت السماعة بن هديبان. روح عن الجميع، غادر الأسماء وانطلق نحو الناموس، نحو السيارة، نحو الانتصار. الله يا هو أداء جميل على مقدمة الشوط، يا هو تحدي على مقدمة الشوط مع شعار بن هديبان. أبناء ميدان الشهيد حاضرين وبقوة في هذا الأداء الجميل. العصا في الابطان، الدفع ذاتي والأداء تلقائي، ومتعب يسيطر تمام السيطرة. النقطة الثانية هنا مع شعار بن هديبان على التوالي. نعم يسير مع تحديات القمم. يسجل هذا الناموس راشد بن حمد بن جار الله المري، يأتي بهذا الانطلاق والتحدي الجميل على أرضية ميدان الشحانية ليرسل السلام إلى ميدان الشهيد في دولة الكويت. ياهو تحدي، شوف هذا الانطلاق مع اللحظات الأخيرة. تهانينا تهانينا لبن هديبان، هذا الإنجاز بدون أوامر ولا تعليمات. أسعد الله مساك. يغادر مع الناموس، مع السيارة، مع الزعفران، مع الانتصار. الله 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 الله، تهانينا والناموس. إذا مشاهدي الأعزاء لراشد بن حمد بن جار الله المري على فوز متعب بالمركز الأول، والسلامات إلى أبناء ميدان الشهيد في دولة الكويت. المركز الثاني من وصل في ثاني المراكز في هذه اللحظات شعار بن نايفة مع الباز. وفي المركز الثالث كان الوصول من رعد حمد بن محمد بن حويل الغفراني المري. المركز الرابع رعد محمد بن عبد الله بن حمد الخليفة. المركز الخامس سياف من وصل في المركز الخامس حمد بن راشد بن شابل المري. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام. عودة مع متعب وتوقيته الزمني لحظة وصوله إلى خط النهاية، محقق الفوز والانتصار. هذه لحظة الوصول مشاهدينا متابعين الكرام. ناخذ التوقيت الزمني، توقيت متعب اللي حقق ناموس هذا الشوط في 13 دقيقة وبدون ثواني ودون أجزاء من الثانية، يعني 13 دقيقة راس. تهانينا والناموس لبن هديبان هذا الفوز والانتصار. تهانينا لراشد بن حمد بن جار الله المري على فوز متعب بالمركز الأول، ويرسل السلامات إلى ميدان الشهيد في دولة الكويت. بينما المركز الثاني من وصل في ثاني المراكز مشاهدينا متابعين الكرام، المركز الثاني وصل الباز لحمد بن عبد الهادي بن محمد بن نايفة. ننتظر لحظة وصوله إلى خط النهاية لنتابع التوقيت الزمني مع انطلاقة الباز. هذه لحظة وصول الباز إلى خط النهاية، محقق 8 كيلومترات في فترة زمنية مقدارها 13 دقيقة 14 ثانية جزئين من الثانية. تهانينا والناموس لحمد بن عبد الهادي بن محمد بن نايفة على فوز الباز بالمركز الثاني. أما المركز الثالث فوصل رعد في 13 دقيقة 14 ثانية 39 جزء من الثانية. تهانينا لحمد بن محمد بن حويل الغفراني المري. الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا متابعينا الكرام، أسعد الله مساكم وجميع أوقاتكم بكل خير، وطابت أوقاتكم مشاهدينا متابعين الكرام عبر قناة الريان الفضائية الناقلة لأحداث ووقائع مهرجان الأمير الوالد حفظه الله تعالى من كل سوء ومكروه. مشاهدينا الكرام متابعين الأفاضل، ينطلق شوطنا التاسع الخاص بالحيل و8
كيلومترات هي المسافة الحاضرة والمقررة من اللجنة المنظمة لسباقات الهجن العربية الأصيلة. ينطلق هذا الشوط مشاهدينا الكرام، نتمنى التوفيق والسداد والنجاح لجميع المشاركين في هذا الانطلاق المميز والجميل. مباشرة نسير ونذهب مع الصدارة مع المركز الأول، أول الأسماء الحاضرة والمنطلقة هناك مع بداية هذا المسار المميز والجميل. تأتينا غالية سيف بن محمد بن زايد المطوع الخيارين، من يتقدم هذا الشعار خاطفي لرمز الحيل الانتاج في هذا المساء، يحضر ويقدم لنا أيضا انطلاقة هنا غالية مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. إذا غالية هي القائدة لهذا الانطلاق مع البداية مع المركز الأول، بينما نتابع وناخذ المركز الثاني. هنا غزوة خليفة بن حمد بن خليفة العطية، يصل أيضا شعار الجريان، يتقدم مع ثاني التحديات مقدما لنا انطلاقة غزوة مع المركز الثاني، بينما المركز الثالث نتابع الوصول والتقدم مع المركز الثالث في هذه اللحظات من منصورة لهجن التحدي، من تصل مع المركز الثالث في هذه اللحظات، بينما نتابع المركز الرابع وصول وتقدم في هذه اللحظات من قبل اللي واصل الدوحة راشد بن سعيد بن طالب بن تويمة المنخس، من يصل مع المركز الرابع. المركز الخامس نتابع وناخذ المركز الخامس وصول من قرار محمد بن راشد بن زيد بن محسن بن نديلة، من يصل بتحدياته المميزة والجميلة وتواجد شعاره مع المركز الخامس. هكذا هي الخمسة الأسماء الأولى المتقدمة في هذا المسار المميز والجميل. ونداؤنا الأول مشاهدينا متابعينا الكرام للخمسة الأسماء الحاضرة والمنطلقة هنا في مسار وتحديات هذا الشوط، لكن العودة مع البداية. نعود مع صدارة هذا المسار. هناك البداية والمركز الأول غالية سيف بن محمد بن زايد المطوع الخيارين، من يقدم لنا شعاره وتحدياته الرائعة والجميلة هناك مع البداية مع صدارة هذا الشوط، بينما المركز الثاني وصول هنا من غزوة خليفة بن حمد بن خليفة العطية، من يصل أيضا مع ثاني التحديات شعار الجريان مقدما لنا انطلاقة غزوة مع ثاني التحديات، بينما المركز الثالث نتابع هجن التحدي تصل بتحدياتها المميزة والجميلة وتقدم لنا انطلاقة منصورة مع المركز الثالث، بينما المركز الرابع نتابع هناك الدوحة راشد بن سعيد بن طالب آل منخس المري، من يصل مع المركز الثالث والرابع في هذا المسار. المركز الخامس نتابع الوصول والتقدم من قرار مع المركز الخامس محمد بن راشد بن زيد بن محسن بن نديلة، من يصل شعار بن نديلة مقدما لنا انطلاقة قرار مع المركز الخامس. هكذا هي الخمسة الأسماء الأولى مشاهدينا الكرام، لا جديد على الخمسة الأسماء الأولى في هذا الانطلاق والمسار المميز، ولكن شعارات حاضرة وأسماء مشاركة في هذا الانطلاق خلف الخمسة الأسماء الأولى المنطلقة في هذا المسار المميز. لم يحن موعد دخولها إلى دائرة النداء والإذاعة، ولكن البداية وصدارة هذا الشوط هناك مع المركز الأول. هناك غالية من تنطلق في هذا الانطلاق والمسار المميز، تبحث عن السيارة نيسان بترول ستيشن اكس اي مقدمة للفايز بالمركز الأول من سعيد الحظ الذي سيحظى بهذه الجائزة الثمينة المرصودة. هناك للفايز بالمركز الأول زايد مادة الزعفران. يا سلام، الله يا سلام، غالية مع البداية مع المركز الأول بشعارها العنابي الجميل. هناك مع المركز الأول مع صدارة هذا الشوط هناك من تتقدم الأسماء مع البداية مع المركز الأول. هنا سيف بن محمد بن زايد المطوع الخيارين، من يقدم لنا شعاره وتحدياته المميزة والجميلة. ناخذ المركز الثاني غزوة مع ثاني التحديات خليفة بن حمد بن خليفة العطية شعار الجريان، من يقدم لنا أيضا انطلاقة غزوة مع ثاني التحديات في هذا المسار المميز والجميل. بينما المركز الثالث نتابع هنا الوصول والتقدم في هذه اللحظات من لبة تصل في هذا المسار المميز والجميل سعود بن صالح بن حمد القمرة، من يصل شعار السندباد القطري مقدما لنا أيضا انطلاقة هذا الاسم
مع المركز الثالث في هذه اللحظات. نتابع المركز الرابع، وصل شعار بن حبيبة يصل في هذا الانطلاق. مقدمة لنا انطلاقة خزامة راشد بن ملحان بن راشد بن حبيبة المري يصل بتحدياته المميزة والجميلة مع المركز الرابع. المركز الخامس شعار المنخس من يصل من ميمنة الميدان. مقدمة لنا الدوحة راشد بن سعيد بن طالب بن تويمة المنخس المري مع المركز الرابع. المركز الخامس منصورة تصل لهجن التحدي في هذا الانطلاق المميز. ولكن شوف شعار بن نايفة وصل أيضا في هذا الانطلاق المميز والجميل من خلال تواجد الجهيمية محمد بن عبد الهادي بن محمد بن مبارك بن نايفة من يصل في هذا الانطلاق المميز والجميل. هكذا هي الأسماء الخمسة الأولى المتقدمة في هذا الانطلاق المميز والجميل والرائع. ولكن البداية وصدارة هذا الشوط هناك مع غالية من تقود الأسماء مع المركز الأول مع صدارة هذا الشوط. يا سلام يا غالية مع البداية مع المركز الأول بشعار سيف بن محمد بن زايد المطوع الخيارين من يقدم لنا هذا الأداء المميز. شعار تميز في هذا المساء وقدم لنا أيضا اسم كبير مع الشلفة، أيضا الشلفة الفضية للحين الإنتاج يحضر أيضا في هذا الانطلاق والمسار المميز ويقدم لنا أيضا انطلاقة شعاره المميز هنا مع البداية من خلال تواجد غالية مع المركز الأول. 3 كيلومترات تجاوزناها مشاهدينا متابعينا الكرام في هذا الانطلاق المميز في هذا المسار، أو هنا 3 كيلومترات يتبقى عن نهاية هذا الشوط. وهنا نتجاوز مع غالية هناك مع البداية هي سيدة هذا الموقف سيدة المسار في هذه اللحظات من تقود الأسماء. نتابع مشاهدينا الكرام شعار بن حبيبة مع ثاني التحديات مع خزامة راشد بن ملحان بن راشد بن حبيبة المري. وتابع الأسماء هنا بدأت بالاقتراب بدأت بالظهور مشاهدينا الكرام والأمتار تتقلص في هذا الانطلاق والمسار المميز. روح يا اللي تبى النيسان بترول ستيشن هناك مع البداية مع المركز الأول أيضا بالحبيبة مع ثاني التحديات وبالنايفة مع المركز الثالث والمركز الرابع شعار المنخس والمركز الخامس منصورة التحدي في هذا الانطلاق والمسار المميز. هكذا هي الخمسة الأسماء المتقدمة في هذا المسار. ولكن القيادة مع شعار الخيارين الذي يقدم لنا غالية في هذا المسار المميز والجميل مع البداية. بينما نتابع المركز الثاني خزامة راشد بن ملحان بن راشد بن حبيبة المري. والمركز الثالث تابع الوصول من ميمنة الميدان. تتقدم هنا الدوحة راشد بن سعيد بن طالب بن تويمة المنخس. والمركز الرابع وصلت هنا وتقدمت صناعة وصلت صناعة في هذا المسار. خليفة بن حمد بن خليفة العطية يصل بتحدياته المميزة والجميلة مع المغامر سعيد بن بط الزعبي من يتابع صناعة في هذا المسار المميز. بينما نتابع المركز الخامس شوف اللي وصلت في هذا المسار أيضا وصلت قرار محمد بن راشد بن زيد بن محسن بن نديلة وصل مع المركز الخامس في هذا الانطلاق. مقدمة لنا هذا الاسم مع خامس التحديات. هكذا هي الأسماء والقيادة لا تزال مع غالية مع البداية من تبحث عن السيارة النيسان بترول ستيشن هناك مع المركز الأول مع الصدارة من تقود الأسماء. قيادة حكيمة في هذا المسار وفي هذه الأمسية التراثية الجميلة أمسية ولا أروع هنا في ميدان التحدي ميدان الشحانية. تجمع هذه الشعارات الكبيرة والأسماء الرنانة الحاضرة في هذا المسار المميز والجميل. الله يا غالية مع البداية 1500 متر ما تبقى عن ناموس هذا الشوط. الله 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 نتابع غالية من بدأت تسير في هذا المسار تزيد من سرعة هذا الشوط في هذا الانطلاق المميز والجميل بشعار الخيارين. من يتقدم هناك أيضا سيف بن محمد بن زايد المطوع الخيارين. بينما نتابع الوصول والتقدم في هذا المسار من وصل شعار المنخس يقدم لنا انطلاقة أيضا الدوحة راشد بن سعيد بن طالب بن تويمة المنخس المري. والمركز الثالث وصل بن حبيبة يصل مع أيضا خزامة راشد بن ملحان بن راشد بن حبيبة المري. والمركز الثالث تحرك شعار الجريان وشعار بن نديلة في هذا الانطلاق. لكن غالية مع البداية مع المركز الأول بدون أوامر عصاها في الابطان هناك مع البداية بشعار الخيارين من تقود الأسماء. ولكن دير بالك
وصل شعار الجريان مقدما لنا صناعة في هذا المسار. ما شاء الله طارت هناك غالية مع الأمتار الأخيرة، الأمتار المجنونة مع البداية بشعار الخيارين سيف بن محمد بن زايد الخيارين. تتقدم هناك في هذه اللحظات شعار الشلفة، شعار الشلفة، شلفة أيضا الفضية للحين الإنتاج في هذا المساء. يكرر الإنجاز من خلال تواجد غالية، ولكن نشوف الخطورة قادمة مع شعار الجريان، مع صناعة، مع ثاني التحديات والمركز الثالث شعار بن نديلة. لكن غالية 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 مع المركز الأول مع الخيارين، الخيارين مع الشوط في هذا المسار المميز والجميل. يا سلام يا غالية، غالية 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 في هذا الانطلاق المميز. سيف بن محمد بن زايد المطوع الخيارين. سلام غالية، سلام وسلام إلى سعادة محمد بن زايد الخيارين وأنجاله الكرام على هذا العرض المميز والجميل في هذا الانطلاق. تهانينا والناموس على هذا الفوز والانتصار. المركز الثاني وصلت مشاهدينا الكرام مع المركز الثاني قرار محمد بن راشد بن زيد بن محسن بن نديلة. والمركز الثالث، المركز الثالث كان الوصول من لبة. أو المركز الثالث مشاهدينا الكرام وصلت هنا صناعة خليفة بن حمد بن خليفة العطية. المركز الرابع، المركز الرابع الدوحة راشد بن سعيد بن طالب بن تويمان منخس. المركز الخامس، المركز الخامس كان الوصول من الشاهينية جبر بن عبد الله بن جبر المخضبة الهاجري. هكذا مشاهدينا الكرام تابعنا هذا الشوط، ولكن حضرت أيضا غالية في هذا المسار المميز والجميل، وخطفت السيارة أيضا النيسان بترول ستيشن. 12 دقيقة 56 13 جزء من الثانية. تهاني والناموس لسيف بن محمد بن زايد الخيارين. بينما المركز الثاني، نتابع المركز الثاني مشاهدينا الكرام متابعين الأفاضل. المركز الثاني مشاهدينا الكرام وصلت قرار محمد بن راشد بن زيد بن محسن بن نديلة توقيت الزمن 12 دقيقة 59 80 جزء من الثانية. بينما المركز الثالث وصلت صناعة توقيتها الزمن 12 دقيقة 59 94 جزء من الثانية. تهانينا والناموس خليفة بن حمد بن خليفة العطية. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا مستمعينا الأفاضل أينما كنتم، نجدد لكم الترحيب والتحية مع هذه الانطلاقات المتواصلة والمتميزة، شوط يلي الآخر من انطلاقات الخير والبركة ضمن فعاليات وانطلاقات هذا المهرجان، مهرجان الأمير الوالد. انطلاقة شوطنا العاشر المخصص لسن الحيل، وانطلاقة شوط الختام في هذه الأمسية التراثية المميزة على أرضية هذا الميدان، ميدان التحدي، ميدان الشحانية. انطلاقة شوط الختام بالفعل، والجائزة عبارة عن سيارة جيمس يوكن ستيشن للفائز بالمركز الأول. نسير وإياكم ونتابع مجريات وأمور هذا الشوط. نسير للصدارة للمركز الأول لكي يتابع في هذه اللحظات ذوهل على المركز الأول. انطلاقة شعار علي بن راشد بن محمد بن عبد الله المري من يقدم لنا ذوهل على المركز الأول. وتابع المركز الثاني من تسللت بدورها من الجانب الأيمن في هذه اللحظات. وتابع مسيكة على المركز الثاني، تسللت نحو الصدارة نحو المركز الأول بشعار البرنس محمد بن طالب بن عقيل النابت من يقدم لنا انطلاقة شعاره، ويقدم لنا مسيكة على المركز الثاني. المركز الثالث وتابع حلوة مع المركز الثالث، واندفاعة شعار فرا بن محمد بن حمد بن قريع المري يقدم لنا حلوة مع المركز الثالث. المركز الرابع وتابع أنقرة مع المركز الرابع خليفة بن حمد بن خليفة العطية يقدم لنا انطلاقة أنقرة على المركز الرابع.
يتابع المركز الخامس ومن تختم النداء الأول في هذه اللحظات. تتابع جزلة على المركز الخامس بشعار وانطلاقة هجن التحدي. هكذا هي النتيجة والنداء الأول يا من تستمع يا من تتابع. لكن بنعود للصدارة، بنعود للبداية لكي يتابع مسيكة على المركز الأول وانطلاقة محمد بن طالب بن عقيل النابت يقدم لنا مسيكة على الصدارة على المركز الأول. انتقل للمركز الثاني وتابع اللي على المركز الثاني في هذه اللحظات من خلال هذا التقدم المميز. وتابع أنقرة على المركز الثاني بشعار الجريان وانطلاقة خليفة بن حمد بن خليفة العطية يقدم لنا أنقرة على المركز الثاني. المركز الثالث من الجانب الأيمن وتابع شعار بن قريع من يقدم لنا شعاره ويقدم لنا حلوة على المركز الثالث. فرا بن محمد بن حمد بن قريع المري يقدم لنا حلوة على المركز الثالث. المركز الرابع وتابع اللي وصلت في هذه اللحظات، وصلت جزلة مع المركز الرابع بشعار هجن التحدي على المركز الرابع. المركز الخامس يصل في هذه اللحظات بو علي يقدم لنا الصلفة مع المركز الخامس. فهد بن علي بن عبد الله آل بن علي المهندي مع المركز الخامس. المهندي بالفعل يقدم لنا الصلفة على المركز الخامس. هكذا هي النتيجة يا من تستمع يا من تتابع عبر قناة الريان. لكن بنعود للصدارة للبداية لكي يتابع مسيكة على الصدارة بشعار الدوحة الغنية عن التعريف. سق الله أيام الدوحة يا بن عقيل على الصدارة على المركز الأول وانطلاقة مسيكة بشعار محمد بن طالب بن عقيل النابت. ولكن أتابع التسلل من قبل جزلة من غيرت الأمور، انتقلت للصدارة بهذه اللحظات بشعار هجن التحدي من غير للصدارة للبداية الأولى. وتابع المركز الثالث أنقرة مع المركز الثالث بسجلها الحافل على المركز الثالث وانطلاقة العطية من يقدم لنا انطلاقة أنقرة على المركز الثالث في هذه اللحظات. خليفة بن حمد بن خليفة العطية يقدم لنا انطلاقة أنقرة المركز الرابع. وتابع في هذه اللحظات حلوة مع المركز الرابع وانطلاقة فرا بن محمد بن حمد بن قريع من يقدم لنا انطلاقة حلوة. ولكن أتابع الأسماء التي بدأت بالظهور. أتابع دامسة مع المركز الرابع وانطلاقة ناصر بن عبد الله بن أحمد بن عبد الله المسند يقدم لنا الدامسة مع المركز الرابع والمركز الخامس. أتابع الرويس في هذه اللحظات. الرويس من تدخل مع المركز الخامس بشعار علي بن حسين بن علي السادة من يقدم لنا شعاره ويقدم لنا الرويس مع المركز الخامس. هكذا هي النتيجة يا من تستمع يا من تتابع. قطعنا 4 كيلومترات وما تبقى هي كذلك. لكن بنعود للصدارة للبداية لكي يتابع الجزلة على المركز الأول بشعار هجن التحدي يقدم لنا جزلة مع المركز الأول. المركز الثاني مسيكة على المركز الثاني وانطلاقة شعار البرنس في هذه اللحظات. محمد بن طالب بن عقيل النابت على المركز الثاني. المركز الثالث وتابع دامسة على المركز الثالث بشعار الأنيق وانطلاقة الأنيق ناصر بن عبد الله بن أحمد بن عبد الله المسند يقدم لنا انطلاقة دامسة. المركز الرابع وتابع أنقرة على المركز الرابع وانطلاقة شعار الجريان بشعار خليفة بن حمد بن خليفة العطية يقدم لنا أنقرة مع المركز الرابع. المركز الخامس وتابع الرويس في هذه اللحظات من تدخلت نحو المركز الرابع نحو المركز الثالث وعينها على السيارة وعلى الصدارة. هكذا هي النتيجة يا من تستمع. لكن بنعود للصدارة بنعود لكي يتابع بن
عقيل على الصدارة. على المركز الأول يقدم لنا مسيك محمد بن طالب بن عقيل النابت من يقدم لنا مسيك على الصدارة على المركز الأول. المركز الثاني تابع شعار السادة في هذه اللحظات من يبحث عن السيادة وعن الانطلاق الأول وانطلاقة الرويس مع المركز الثاني علي بن حسين بن علي السادة. والمركز الثالث وتابع أنقرة مع المركز الثالث بشعار خليفة بن حمد بن خليفة العطية على المركز الثالث. المركز الرابع وتابع الأسماء القادمة تصل جزلة مع المركز الرابع وانطلاقة شعار هجن التحدي على المركز الرابع. المركز الخامس وتابع وهاجة مع المركز الخامس ناصر بن عبد الله بن أحمد بن عبد الله المسند يقدم لنا وهاجة مع انطلاقة المركز الرابع. وتابع الأسماء القادمة والشعارات المميزة وتابع شعار بن حبيبة في هذه اللحظات وتابع شعار بن حباب وتابع أسماء مميزة قادمة وشعارات غنية عن التعريف. لكن بنعود للصدارة للبداية لكي يتابع أمسك على الصدارة على المركز الأول وانطلاقة البرنس من يقدم لنا مسيك على الصدارة على المركز الأول محمد بن طالب بن عقيل النابت على البداية الأولى والصدارة. لكن تابع المركز الثاني جنبا إلى جنب وتابع الرويس على المركز الثاني وانطلاقة علي بن حسين بن علي السادة. ركز يا أبو حسين وحكم أعصابك مع انطلاقة الرويس على المركز الثاني. المركز الثالث وتابع الأسماء القادمة تصل وهاجة ناصر بن عبد الله بن أحمد بن عبد الله المسند على المركز الثالث. المركز الرابع وتابع بن حبيبة من يقدم لنا شعار في هذه اللحظات ويقدم لنا انطلاقة المركز الرابع عزايم ملحة بن راشد بن حبيبة المري. والمركز الخامس وتابع أنقرة على المركز الخامس. لكن بنعود يا اخواني بنعود للصدارة للبداية لكي يتابع الرويس على الصدارة على المركز الأول علي بن حسين بن علي السادة من يقدم لنا الرويس في هذه اللحظات مع انطلاقة 1500 متر ما تبقى على السيارة عن النقطة الختامية في هذه الأمسية التراثية المميزة. لكن تابع علي بن عقيل مع مسيكة على المركز الثاني وتابع بن حبيبة من يقدم لنا عزايم مع العزايم غنايم. يا بن حبيبة غير الأمور انتقل للصدارة في هذه اللحظات. المركز الرابع وتابع الأسماء القادمة أرى شديدة مع المركز الرابع حمد بن سالم بن مبخوت بن حمد آل حنيتم يقدم لنا شديدة. والمركز الخامس يصل بن حباب وتابع العطية. لكن بنعود للصدارة للبداية لكي يتابع عزايم معزمة على الصدارة وانطلاقة ملحان بن راشد بن حبيبة. لكن مسيكة عادت يا اخواني بشعار بن طالب محمد بن طالب بن عقيل مع انطلاقة الحزام الأخضر في هذه اللحظات والأمتار الأخيرة الأمتار الحساسة. مسيكة على الصدارة لكن عزايم وتابع الرويس مع المركز الثالث. المركز الرابع وتابع انطلاقة أنقرة. لكن عزايم مع الصدارة وانطلاقة براشد ملحة بن راشد بن حبيبة المري. سق الله دارك يا ابو راشد على هذا الاداء المميز والاكثر من رائع. زينها لروحت والفي مايل تطرب الجمهور وتشوق المبارية. سلام يا مالك عزايم على هذا الاداء المميز والاكثر من رائع. السيارة مع ابو راشد والسيارة مع عزايم تهانينا والناموس لملحة بن راشد بن حبيبة المري. المركز الثاني
المركز الثاني من وصلت مع المركز الثاني في هذه اللحظات الرويس علي بن حسين بن علي السادة. والمركز الثالث من وصلت أنقرة خليفة بن حمد بن خليفة العطية. والمركز الرابع من وصلت مسيكة بالشعار محمد بن طالب بن عقيل النابت. والمركز الخامس وصلت دامسة بشعار ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. إذا مشاهدينا مستمعينا الأفاضل، تابعنا وإياكم القوة والمتعة والإثارة مع انطلاقة شوط الختام. كان بن حبيبة هو عنوان هذا الشوط، من قدم لنا عزايم ملحان بن راشد بن حبيبة المري. توقيت زمن وغدره 13 دقيقة. دقيقة ثانيتين 65 جزء من الثاني. ثانيا والناموس يا بن حبيبة. المركز الثاني من وصل على المركز الثاني في هذه اللحظات وصلت الرويس لعلي بن حسين بن علي السادة. توقيت زمن وغدره 13 دقيقة 4 ثواني 14 جزء من الثاني. ثانيا والناموس يا السادة على هذا الأداء المميز. المركز الثالث وصلت أنقرة مع المركز الثالث. توقيت زمن وغدره 13 دقيقة 4 ثواني 94 جزء من الثاني. ثانيا والناموس لخليفة بن حمد العطية. والمايك إلى الزميل مطلق بن علي العنزي. شكرا عبد الهادي. أيها الإخوة المتابعون مشاهدينا الكرام، مشاهدي قناة الريان الفضائية على الهواء مباشرة، أحييكم مجددا في لحظات التتويج، لحظات الفوز، لحظات الانتصار في هذه الأمسية الخاصة بالكبار وأبناء القبائل وشعارات أبناء القبائل وأشواط رموز الكبار في هذا المساء. أشواط الإنتاج طبعا شوطين رئيسيين متتاليين، شوط الشلفة الفضية الخاصة بالحيل وتأثير الحاضرة والمنتصرة والفائزة بشعار سعادة محمد بن زايد الخيارين، الشعار الكبير. وهذا هو سيف بن محمد بن زايد الخيارين ومحمد بن سيف بن زايد الخيارين ومحمد بن مبارك بن زايد الخيارين وناصر بن محمد بن ناصر القحطاني والمرافق حمد الهاشمي. وتهنئة لسعادة محمد بن زايد الخيارين الوالد الذي حقق الشلفة الفضية مع سلالة سراب، وتأثير الفائزة والحاصلة طبعا من الإنتاج الأم والأب. هذه لحظات الانتصار. تهنئة خاصة لمضمر تأثير المضمر المخضرم محمد بن ناصر بن شافي القحطاني الذي قادها بكل ثقة محققا هذا الناموس. شوط الخنجر الخاص بالزمول ومروح الذي انتزع الخنجر بشعار عبد المحسن بن عبد الهادي بن ذروة البريدي، وهذا هو فهد بن ذروة البريدي وإخوانه. ولحظات الانتصار وطعم الناموس غير يا البريدي اليوم، وصورة تذكارية مع سعادة عبد الله الكواري نائب رئيس اللجنة المنظمة لسباقات الهجن. وهذه لحظات الانتصار. فهد بن ذروة البريدي يرفع الخنجر عاليا، خنجر مروح الذي انتصر وحقق الناموس في هذا المهرجان الكبير، المهرجان الأغلى، مهرجان الأمير الوالد. تهانينا والناموس لآل ذروة على هذا الفوز، فوزهم بالخنجر. تهانينا والناموس لكل الفائزين في هذا المهرجان. حظ أوفر إن شاء الله لمن لم يحالف الحظ في هذا المهرجان الغالي. متابعينا مشاهدينا الكرام، كانت هذه لحظات التتويج مع سعادة عبد الله الكواري نائب رئيس اللجنة المنظمة لسباقات الهجن في يوم خاص برموز الإنتاج. تهانينا والناموس في البداية لسعادة محمد بن زايد الخيارين مالك تأثير خاطفة الشلفة الفضية الخاصة بالحيل، وهذه تأثير تتابعونها مع الأسماء